في يوم من الايام قرر زعيم الشياطين انه يكون عالم غريب من نوعه، عمله بس علشان يرفع عن نفسه من الملل اللي حاسس بيه. زعيم الشياطين ده سمى العالم ده الهواء، وبدات الكائنات تقع واحده ورا الثانيه في العالم الجديد ده، وابتدوا يتدمروا ويقتلوا اي حد واي حاجه تشوفها عينيهم. كان واضح ان مفيش حد هيقدر يهرب، وكل البشر كان لازم يلاقوا طريقه يعيشوا بيها وسط الفوضى دي، والحل الوحيد اللي كان قدامهم انهم يقاتلوا ويعيشوا في وسط البحر من الدم والجثث. البشر بقوا مضطرين يواجهوا حروب ضد وحوش قويه، ولو حاربت وفضلت عايش هتلاقي مكافاه من زعيم الشياطين، لان المخلوقات العاليه دي كانت بتستمتع جدا بالمشاهد دي، وكان اكتر حاجه بتبسطهم هي مشاهد الحرب والدمار. الكل كان واقف بيتفرج ومبسوط وبيضحك وهم شايفين البشر بيتعذبوا وبيحاولوا ينجوا بحياتهم على ارض المعركه. في يوم من الايام بنتلاقى بمشهد رهيب، جثث كتير من التنانين والبشريه مرميه بعد معركه دمويه محدش خرج منها منتصر. في وسط كل الخراب ده في شخص واقع وهو بيرجع دم قدام تنين ضخم، تنين بقشور ذهبيه ومظهر مرعب. الراجل اللي كان نفسه الاخير قرب يطلع بيتبهدل اكتر لما التنين بيدوس عليه بمخالبه الضخم، والراجل بيفضل يتألم لحد اخر لحظه. الراجل اللي شعر لونه بنفسجي بيبص للتنين وهو بيموت وبيضحك بجنون، وكأن الالم ده حاجه بتفرحه. وسط كل الالم اللي حاسس بيه الراجل ده بدا يشتم في التنين، رغم انه كان عارف انه خلاص قرب يودع الحياه. التنين بدا يجمع طاقه كرويه ضخمه في فمه، والراجل اللي بيموت ده كان بيفكر في الناس اللي لسه عايش وعنده امل انهم هيقدروا يكملوا، خصوصا لو كان في شخص معين منهم لسه واقف في مكان تاني بعيد عن المعركه. في ست ماسكه دايره سحريه ذهبيه في ايدها وبتقول ان اخر مجموعه من البشر ماتت خلاص، وبعدين بتبص ناحيه شخصين واقفين قدامها وبتقول لهم ان البشر اللي باقيين على قيد الحياه هم بس اللي في المكان ده. الاربعه اللي متجمعين هنا هم اخر البشر اللي عايشين في العالم ده، عالم الحروب والدم اللي مفيش حد فيه بيطلع منتصر. ارس واحده ست شعرها ابيض ولبسها درع ذهبي ماسكه رمح وشكلها هادي وملامحها لطيف، ومعاها سايلان راجل اشقر ماسك عصايه سحريه مربوطه بمجسم شمسي وبيستخدمها في السحر. كمان في كانج تاي راجل جامد قوي ماسك سيف ضخم ولابس درع قديم مصنوع من جلود وحوش ميت. كلهم بيبصوا على العضو الاخير اللي كان قاعد وسط الدمار ده، والراجل ده بقى اسمه كانج هانسو لابس درع اسود وشعر اسود. ارس بدات تتكلم وتمدح فيهم وقالت انها اخر امل لانقاذ البشريه. كانج لما سمع الكلام ده فتح عينيه بتعبه وكان جسمه كله مليان جروح كتير. سايلان شرح لهم انهم في غرفه الجوهرات الزمنيه الارينا، الجوهره العظيمه اللي معروف عنها انها تقدر ترجع للزمن اللي فات، ودي كانت اخر امل للانسانيه اللي دخلت الهويه من 50 سنه ومفيش منها حد خرج. تود وهو واقف قال للكل انه شخص واحد بس اللي ممكن يرجع للماضي وعاوز يتفق مع باقي المجموعه. الراجل بدا يتكلم بحماس ويقول انه الشخص الاقوى فيهم هو اللي لازم يرجع وانهم عارفين مين الشخص ده. سايلان بدا يسخر من تود وقال انه كان فاكر انه هيقول حاجه جديده لاول مره، لكن للاسف كان غلطان. وهنا ارس تدخلت في الكلام وقالت للاثنين يهدوا شويه ويوقفوا خناق. قالت لهم انه لو كل الفايكنج اللي بعتوهم يقاتلوا التنين الذهبي اتغلبوا، الوحوش هتوصل لهم في وقت قليل جدا، وحتى لو كان الوضع مش عادل فما فيش حل تاني. والبنت بتمشي ناحيتهم وبالذات ناحيه الشخص الغريب ده ببصه كلها تعاطف، بتنطق اسمه وهي بتشوفه واقف بملامح ثابته وعينيه علقه بايده. الولد بيسال بصوت كله تردد لو هو فعلا يقدر يرجع بالزمن، وبيقول بعدها انهم حاربوا كتير قوي سنين طويله كل يوم بدون استثناء كانوا بيحاربوا مره ورا التاني، وانه لو مات مش هيكون حاجه صعبه عليه. هانسو بيفضل باصص في ايده بس فجاه ارس بتحط ايدها على ايده وبتقول له بلهجه كلها دعم بلاش تتكلم كده، بلاش تبان ضعيف ومحبط بالشكل ده. بتقول له ان امل البشريه كلها متعلق بيه، وهي مبتسمه وبتبص له بنظره كلها امل ولمعه في عينيها وبتترجى انه ما يسيبش الامل وما تبقاش دي نهايتهم. الولد بيبص حواليه وبيلقى زمايله واقفين معاه واقفين بيدعموه كانه حس بحماس اكتر. بيلتفت ناحيه كايلان اللي بيقول له صح الكلام ده لوحده دليل كافي على انك قوي وعندك قدرات جباره تخليك قدرت توصل للمكان ده بعد 20 سنه من التاخير عننا كلنا، ده لوحده يبين قوتك وقدراتك. سين كمان بيوجه كلامه لهانس وبيقول له ان لو قدراته كانت بدات تتطور من شويه، لو حتى من 5 سنين قبل دلوقتي، كان الوضع هيكون مختلف تماما حتى لو هو فخور بيه. تود بيعلق انهم عندهم حق، وعلشان كده هو كمان بيعترف بقدرات كانغ، لكن هو فعلا مش عايز يروح، ممكن يديله الفرصه دي. وبيقول له لو هو رجع بالزمن هيقدر يجيب الحاجات اللي ما فشلش في الحصول عليها من قبل، وكمان هتكون عنده فرصه تانية. سين بيسمع الكلام وبيبص لتود بحده وبتبان على وشه ملامح تهديد، وتود بيحس بده وبيعدل كلامه بسرعه وبيقول بلهجه معتذره ان كان هو الوحيد اللي يقدر على المهمه دي. بيشوف ده كانه حوار طبيعي ما بينهم حتى وانهم في مواجهه نهايه العالم، وكان بيبتسم اخر ابتسامه وهو واقف مستعد للي لازم يعمله. بيدوس خطوات كلها ثقه وهو ماشي ناحيه جوهره الزمن، والجماعه كلهم عينيهم عليه. الثلاثه اللي هيستنوا فاهمين كويس ان هانسو هو امل العالم الوحيد وفخورين بيه وبيحطوا كل ثقتهم فيه. فجاه صوت ضخم بيهز المكان وبيخلي كل اللي في القاعه يحسوا بالخوف، والكل بياخد باله ان الكارثه فعلا بدات. سقف المكان اللي هم فيه بيبدا يتشقق نصين وبيتفتح بالعافيه وبيطلع منه وحش عملاق. الوحش ده مش اي وحش، ده ملك التنين الذهبي العظيم، بيطلع فوقهم رؤوسهم متربه من الصخور اللي بتقع عليهم. التنين بيبدا يفتح بقه ويحضر هجوم الناري علشان يخلص على البشر اللي تحت. كايلان في اللحظه دي بيصرخ فيهم وبيقول لهم بلاش حد يسيب دفاعات. فجاه بطلنا كانج بيواجه التنين العملاق والدنيا سخنه جدا. الراجل بيرمي اوامر للتنين علشان يوقف ويبدا
يحضر تعويذه جباره علشان يهزمه، والولد اللي معاه بيبدا يوجه الناس اللي حواليه ويقول لهم يعملوا ايه علشان يقدروا يحاربوا. وهنا المعركه بتبدا بجد. الراجل بيطلب من اريس وتود انهم يمسكوا الوحش ده باي طريقه لانه كان بيجهز لحركه تانية كبيره. وسط المعركه تود بيتمكن من وقف صخره عملاقه بايديه وبينقذ اريس وبيطمن كيليا وبيقول لها ما تقلقيش هتشوفي مهاراتي دلوقتي. البنت بتمسك الرمح بتاعه وبتندفع بسرعه نحو التنين وهي بتلف سلاحها وجنبها وحش ضخم ومعاها جيش كامل من نفس نوع التنين مستعدين يهجموا على باقي البشر، لكن الحظ مش معاهم لان اريس بتضرب برمحها في الارض والرمح بيكبر حجمه وبتطلب من تود انه يهجم وتقول له الفرصه جت. وتود ماسك سيفه الضخم وبيغطي جسمه كله بالنار وبيقول لاريس ما تزعيش انا كنت ناوي اهجم من غير ما تقول. وبيبدا يلف السيف وبيعمل اعصار من النيران وبيجهز لضربه قويه على التنين وبيطلق ضربه نار بتفلق مجموعه من التنانين نصين وبتتوجه لضربه التنين الاساسي، بس التنين الملك بسرعه بيقدر يهرب وبيهجم على طيب مخالبه، لكن كانج بالكاب بيقدر يصد الضربه بسيفه. بعدها كيل بيطلب من هي انه يركز علشان كل حاجه تمشي صح وبيطلع كتابه وبيبدا يحضر تعويذه. الساحر بيقول لكانج ان سلاحه الاساسي مكسور وانه لازم يبطل يفكر في المكان ده. بيبدا اريس توافقه وبتقول كيلان عنده حق وبتقول بحذر للولد انه لازم يخرج من المكان ده ويبتعد وتطلب منه انه ما يحاولش يطرد الناس اللي بتحاول تقرب منه لمجرد انهم بيزعجوه. وباخر نظره حزينه بتطلب من كانج انه يحاول يهتم بالناس وبتقول له بابتسامه حزينه هتسمعني المره دي. وهنا هانسو بيرد بكل ثقه وبيقول انه هيحاول يعمل اللي طلبته منه. واريس بتلتفت للمعركه وبتقول للولد انه في الوضع ده ما يصحش انه يسيب نفسه وبتقول بكل ثقه انها هتسيب الباقي لسايلان. فسايلان بيبص للسما كأن في فجر جديد هيطلع حتى لو كان حزين، لكن بيحافظ على نفس الملامح وبيعتذر لهيو وبيقول له انه محتاج يركز معاه دلوقتي. الساحر بيبدا يحضر تعويذه ذهبيه في كتابه وبيقول انه زي ما ايذر قالت مفيش داعي للقتل بلا سبب، لكن مفيش رحمه مع الحشرات اللي هتأذي وقت الحرب. وبيقول للولد انه لازم ينقذ اللي يستحقه بس حتى لو كان في بحر من الدم حواليه، ولازم يعمل كل ده علشان خير البشريه. وكمان يقول للولد انه لازم يقتل الملك البيرسر كليمنتين على الاقل. واخيرا اثناء التحضير للتعويذه بيسال الولد لو هو فاهم وكانج بيهز راسه بثقه. والساحر بيكمل تعويذته وفي اللحظه دي مجوهرات الزمنيه الاركنون بتبدا تصدر ضوء قوي وكل شفراتها بتبدا تدور وكانج بيقف ثابت وبصيته على المجوهرات كانه بيقول ايه اللي هيحصل بعد كده. اريس وتود بيبصوا على السيف وبيبتسموا واثقين في صاحبهم. وفي اللحظه دي كيل بيجمع ايديه اللي بتنور باللون الذهبي وبيعمل دايره سحريه ضخمه في السقف بتنور كل العالم المظلم ده. واخيرا المجوهرات الزمنيه بتطلق شحنه كهربائيه ضخمه ناحيه المجموعه وبيغطي المكان ضوء ابيض للحظه ومش بيسمعوا غير صراخات من ناس ضايعين بيصرخوا وبيسالوا هم فين. وفي وسط ده كله في واحده ست بتسال عن ابنها. واخيرا كانج بيبص على ايده وبيدرك اللي حصل. الناس اتنقلت لمكان شكله كانه مدينه مدمره بعد نهايه العالم والنور الاخضر قوي طالع من كل مكان. كانج بيبتسم وبيغطي وشه بايده وبيقول نجحنا، مش هفشل في الحياه دي، مش المره دي. والناس في العالم ده باين عليهم مش فاهمين حاجه، ضايعين مش عارفين يعملوا ايه ولا هم فين. كل واحد بيدور على عيلته وعاوز يرجع بيته من غير ما يفهم الوضع. وفي وسط الفوضى في راجل اللي بيمسك راجل تاني من ياقه قميصه وبيقول له انت اللي عملت كل ده، والتاني مش فاهم هو بيقول ايه. كانج بيقول انه طبيعي ان الناس دي تكون متلخبطه، اصلهم اتنقلوا لعالم غريب من غير اي معلومه. وبيقول ان السنه اللي اتولد فيها كانت مميزه علشان في الاول كان في 100 شخص بس، لكن العدد زاد بزياده رهيبه وهوبا الدنيا قلبت على بعضها. عدد الناس اللي بيختفي زاد لدرجه ان الامور بقت خارجه عن السيطره لحد ما جه يوم عيد ميلاده ال20 وظهر في السماء حاجه غريبه لفتت انظار الناس كلها. كان شكلها زي بوابه كانها عين بتفتح على عالم تاني، حاجه زي مدخل بين عالمين. وفي اللحظه دي هو اختفى فجاه، موبايله وقع على الارض بس هو راح للعالم التاني الغامض ده. العالم ده عنده القدره انه يبتلع ابعاد تانيه وبيعتبر النكته اللي بتبدا منها الفوضى والاباده. الناس اللي وصلوا هناك اول مره خدوا قدرات خارقه وبقوا اكتر نشاط، لكن العالم ده مليان كائنات غريبه ومكان فظيع اشبه بكسر الرعب. وده كان عالم مليان بالعنف والفوضى. كل اللي بيختفي هناك كان بيتنقل للعالم التاني، ولما الناس اللي من عالمنا بيوصلوا هناك الباب بين العالمين بيفتح وبتبدا الحرب الكبيره بين البشر وحوش شيطانيه مش عايزين غير الدم والخراب. هانس هو بيعمل شويه تمرينات علق انه عنده حوالي 5 سنين بس علشان يبقى قوي، وبدا يتمشى حوالين المكان وهو بيفكر في قدراته اللي كان اتعلمها قبل كده، بس لاحظ انها كلها اختفت وبقى بني ادم عادي تاني. مع ان القوه راحت الا انه قرر انه ده وقته يظهر على حقيقته. فجاه الناس كلها رفعت راسها للسماء اللي بدات تتشقق وطلع منها طاقه زرقاء قويه، ومن الفتحه البعديه دي طلع مخلوق صغير خلى الناس في حاله ذهول. كان شكله زي خفاش صغير باجنحه وقرون، شكله كان كيوت وملامحه بريئه جدا، وده خلى الناس كلها مركزه عليه. المخلوق ده اعلن عن نفسه انه الجنيه المساعده وجاي يساعدهم في بعض الاجراءات السريعه، والناس بقت في حاله صدمه وهي مش مستوعبه اللي بيحصل. الجنيه اللي شكلها كان شويه محرجه طلبت من الناس انها تسمع اللي هي عايزه تقوله. في اللحظه دي حد من الناس قال بسخريه على الجنيه انها هدان وانها مش جايه تساعد زي ما بتقول، بالعكس دي جايه علشان تقول لهم يقتلوا ويدمروا في بعض ويخلقوا فوضى في كل مكان. بعد كده المخلوق ده رحب بالجميع في العالم الاخر وقال لهم انهم دلوقتي قدامهم فرصه عظيمه، لكن واحد من الناس هناك كان مستاء وقال انه مش مهتم بالكلام ده وعايز يرجع بيته وخلاص. وهنا المخلوق الشيطاني بدا يبان على حقيقته. بصوت مخيف قال للشخص ده انه يسمع الكلام ويسكت. الراجل اتجمد مكانه من الخوف لانه حس ان المخلوق ده
اتغير بسرعه ورعبه. الوحش كمل شرحه وقال انهم دلوقتي عندهم حريه مطلقه في العالم ده، وبملامح شيطانيه سال الناس لو كانوا بيتمنوا عالم ما فيهوش قانون ولا اخلاق ولا قيود، عالم ما فيهوش اي قواعد، الكل حر يعمل اللي هو عايزه. وكأن ده مش كفايه قال لهم ان حتى القيود الجسديه اللي بتاثر عليهم هتختفي، وكل واحد يقدر يبقى قوي بلا حدود زي الابطال اللي بنشوفهم في الافلام. كل واحد فيهم كان يقدر يستخدم السحر او قوته الجسديه في القتال. وبملامح كيوت الجنيه قالت ان كل احلامهم ممكن تتحقق هنا في العالم ده مهما كانت خياليه. الوحش ده واقف قدام الناس كلها وبيقول لهم كانها حاجه عاديه، لو عجبكم كده استنوا وشوفوا اللي ممكن اعمله في ثواني بسيطه. جهزت نفسها بسرعه وكل اللي عملته انها رفعت ايديها وكانت هتقطع صوابعها، واول ما عملت كده بصت للشخص اللي قاطع كلامها وفجاه فتحه كبيره بتتفتح في كتفه، والراجل اللي قدامهم فجاه بدا يختفي، دمه طاير في كل مكان والكل مذهول. صوت الصراخات بدا يعلى في المكان والناس في رعب ومرعوبه بيتكلموا بينهم بيقولوا الولد ده اختفى فجاه بدون ما حد يشوفه بيتبخر قدامهم حرفيا. واللي اخطر من كده هي بتبص بوش شيطاني جدا وبتضحك وبتقول انها ما بتستحملش الناس اللي بيعلوا صوتهم كتير. الناس اتجننت وبداوا يجروا في كل اتجاه بيصرخوا ويطلبوا المساعده من اي حد، بس للاسف ما فيش زعماء موجوده علشان تساعدهم. الوحش ده بيبدا يقطع صوابعه مره ورا مره، وكل مره حد من اللي بيحاولوا يهربوا بيموت قدامهم بنفس الطريقه البشعه دي. واللي نجوا كانوا واقفين متجمدين من الرعب. وفي النهايه الوحش بيقول لهم انه كان قال من الاول انه بيكره الضوضاء وانه عايز يعرف مين من اللي موجودين هيركز ويشتغل بجد من غير دوشه. الناس كلها ساكته وحاولت تفضل هاديه علشان ما يغضبوش الوحش. وهي بوش كيوب بتقول لهم انها مبسوطه ان المكان بقى هادي وقررت انها تكمل. رفعت حجر صغير في ايدها وقالت لهم ده رون، وده بيعني انه اي حد ممكن يحصل عليه لو قتل اي حاجه حي، وبتوضح ان في 8 احجار تانية زي ده وبتظهر بشكل عشوائي. الحجر ده ما كانش ليه لون، لكن لو اشتغلت على نفسك وكبرت تقدر تجيب احجار اقوى وتبقى ليها قوه اكتر. بتكمل الكلام وهي ماسكه الحجر الشفاف اللي شبه الكريستال وبتقول ان ده بيزود القوه الجسديه. بعد كده الوحش سال مين اللي عايز ياخده، وكانج اللي كان لسه مصدوم من اللي شافه رفع ايده وسط الزحمه وقال انه عايز الحجر. الوحش استغرب من جرأته السريعه وقالت له ان الحماس ده حلو قوي. راحت ناحيته وطلبت منه يمد ايده، وهو فعلا عمل كده وحط الحجر في ايده وقالت له ان الحجر ده جامد بجد لانه بيمحي قواعد علميه. وبدات تشرح له علميا العضلات بتاعته كان ليها حد اقصى 117 كيلو، بس مع استخدام الحجر ده زادت لغايه 22 مره اكتر. وكان في كمان حاجات تاني بس كانج وشه كان زي ما هو. والوحش قال انه مش ده التعبير اللي كانت متوقعه منه، وكانج كان بيفكر انه سمع الكلام ده قبل كده وانه ممل شويه. الوحش حس انه مش مبسوط من رد فعله وطار بعيد وهو بيقول ان الاحجار دي ليها تاثيرات مختلفه وبتدي قدرات غريبه مش ممكن تفسرها العلوم. وبعد ما رعبت الناس مره تانية قالت ان عايزه توري لهم حاجه تاني وسالت لو في حد عايز يجرب، بس لما شافت ما حدش متحمس قررت انها توقف هنا. اخيرا بتقول لهم انهم لازم يعرفوا حاجه، مهما كانت الاحجار اللي الواحد بيحصل عليها او القدرات اللي بتتزود مش هيكون حاجه وحشه، واللي حصل ده مجرد بدايه. وبعدين بتقول لكل الموجودين انهم لو عايزين يعيشوا لازم يجمعوا عدد كبير من الRS علشان يقووا نفسهم ويواجهوا الوضع الصعب اللي هم فيه. وطبعا البشر كلهم فهموا على طول الموضوع لما بصوا حوالينهم وشافوا جثث ناس كتير كانت على الارض ماتوا بسرعه رهيبه بسبب الجنيه الشرير. الموضوع بيقلب فوضى كبيره والناس بتبدا تتصارع مع بعض علشان كل واحد فيهم عايز ياخد الرونزل على الارض. بس اللي بيحصل ان اول ما حد بياخد الرونزل الجنيه بتيجي وبتجمعهم كلهم مره واحده. وبتقول ان من الواضح من اللي حصل لاخر واحد خد الروز انه محدش محتاج منها شرح. الناس كلهم بيحسوا باليأس لانهم كلهم شايفين الرونز دي كامل ليهم للخلاص. الجنيه بتشير لكينج وبتقول لهم ان لو حد لمس ودانه الشمال هيقدر يشوف عدد الرونز اللي عنده. كل واحد بيلمس ودانه وبيشوف قدامه نافذه هولوجرام. والوحش بيقول لهم ان الانسان العادي عنده 10 نقاط قوه وان ده كل اللي محتاجين يعرفوه. كينج بيفتح نافذته وبيشوف ان قوته زادت بنقطه واحده وبيبدا يفكر ان لو جمع رونز اكتر بعد صيد مخلوقات تانية هيقدر يرفع من نقاط المانا وقوه السحر بتاعته بشكل كبير. الولد بيشرح انك تقدر تاخد الرونز من اي مخلوق حي سواء كان انسان او وحش مش فارقه. الجنيه بتكمل كلامها وبتقول ان الوضع في البدايه هيكون غير متكافئ شويه بالنسبه للمكان اللي جم منه. بعدين بنشوف ناس مجهولين شكلهم في مكان تاني وهي بتقول انها تديهم حاجه تساعدهم شويه وبتطلب من الكل ينسى الماضي. فجاه كل الناس اللي هناك بيلاقوا في ايدهم سكاكين جاهزه للقتال. والوحش بيختتم كلامه وبيقول لهم انهم لازم يستمتعوا بحياتهم الجديده. الجنيه وقبل ما تمشي بتقول ان اول ما تمشي الدرس هيبدا وكل واحد فيهم لازم يعمل اللي يقدر عليه. الناس بيتخضوا وبيبصوا لبعض بس اول ما بيلفوا وشهم بيشوفوا جيش من الكائنات المرعبه مستنيين يتحاربوا مع البشر والوحوش كل هدفهم تدمير وخراب. بس جيش من الجوبلين بيهجم على البشر بعد ما الجنيه تمشي والناس هناك بيفضلوا مصدومين بيبصوا على جثث اللي ماتوا قبلهم. واحد من الرجاله اللي كان ماسك السكينه في ايده بيسال بخوف هل ده بجد الدرس الاول؟ في وسط كل ده الناس بيحسوا بشيء غريب ولما بيبصوا وراهم بيلاقوا هاله سوداء ضخمه بتطلع ولما بيبصوا عليها كويس بيشوفوا جيش كامل من الجوبلين مستنيين الهجوم. البشر والجوبلين بيقفوا قصاد بعض وبيبصوا لبعض جاهزين للمعركه اللي هتخلي المكان كله بحر من الدم. واحده من الستات اللي وسط مجموعه البشر بتطلب من الكل يهدى وما يغضبوش الوحش وبتطلب منهم يمشوا ورا ببطء. لكن بطلنا واقف مكانه مش بيتحرك وبيبص على الناس اللي بيحاولوا يهربوا بهدوء ورا. بس فجاه واحد من الرجاله بيخبط في شخص تاني واقف ومش بيتحرك وبيساله ليه واقف كده. الراجل اللي واقف بيقول له انه حاسس ان في حاجه غلط. حد تاني بيشوف ان في حاجز قدامهم ولما بيحاول يعديه مش قادر. كلهم بيبداوا يتوتروا وبيضربوا في الهولوجرام هيحاولوا يهربوا من المكان بسرعه
بسرعه. الراجل بيلاحظ ان الحيطان بدات تقفل عليهم من كل الجهات كانها بتجبرهم على القتال، ولما بيبصوا وراهم بيشوفوا جيش الجوبلين مبهدل ومتعصب وجاهز للقتال. الجوبلين بيبداوا يصرخوا بصوت مخيف، وواحد من البشر اللي كان بيحاول يهرب بيقف ويقرر انه يحارب، وبيقول بصوت عالي انه مستحيل يموت هنا. فجاه بيبص على جنبه وبيشوف واحد من الناس اللي هناك قدر يعدي من الحاجز. اللي شاف الموقف ده بيتوتر وبيبدا يسال ازاي الشخص ده قدر يعدي، لكن الولد اللي عدى مش عارف يفسر، يقول انه مجرد مشي من الناحيه دي وبيشوف رقم 49 مكتوب على الحيطه. ولا التاني من اللي كانوا هناك بيشوف الرقم وبيسال ليه موجود اصلا، وبعدين الراجل اللي كان مش قادر يعدي بينجح انه يعدي. في اللحظه دي الناس بيبداوا يفهموا ان الرقم ده معناه انه بس 50 شخص مسموح لهم يعدوا، فالمكان كله بيقلب حرب اهليه، كل واحد فيهم بيحاول يعدي من الحاجز باي طريقه علشان ينقذ نفسه، والموقف بيقلب فوضى. بطلنا كانج بيبص عليهم وبيقول ان اللي بيحصل ده مثير للشفقه، لان كان المفروض ان ال 100 شخص دول يتعاونوا مع بعض علشان ينجحوا. وسط المعركه الحاميه دي البطل بتاعنا كان بيقول انه هيقلل الخسائر المره دي، وبيشرح ان لما جه هنا لاول مره حوالي 40 شخص ماتوا على ايدين العفاريت، ومن الناس اللي ما عرفوش يعدوا السور ما فيش غير 10 بس اللي عاشوا. لكن دمه بيغلي وعيونه مليانه غضب. قال ان المره دي القصه هتكون غير، وهو بيطلع السكينه اللي خدها من الجنيه. الولد كان عايز يبدا ينظف المنطقه دي كلها ويكمل المرحله اللي بعدها، بس لا، العفاريت كلها هجمت على البشر فجاه. عفريت منهم نط على شخص وقتله، والتاني جري ورا ولد صغير كان بيصرخ وبيطلب النجده، بس فجاه الولد ما شافش غير العفريت وهو بيتقسم نصين قدامه. وطبعا بطلنا ما ضيعش فرصه وقتل واحد من العفاريت على طول. واحد من الوحوش هجمت على البطل، بس هو كان اسرع ودور على الجنب، مسك العفريت من ايده الصغيره وقام مسدد له ضربه بالسكينه في رقبته. كان واقف في وضعيه قتال جاهزه لاي حد يقرب منه، والعفريت كانها دخل في حاله جنون وبداوا يهاجموه عليه واحد ورا الثاني. الناس كانوا واقفين مصدومين ومش مصدقين اللي بيشوفوه. شافوه وهو بيذبح العفاريت واحده ورا الثاني، الدم كان مغرق المكان. بعد شويه من القتال بطلنا كان تعبان جسمه منهك، بس فضل واقف ومسح الدم من على وشه، وهو بيقول انه حس بشويه غربه لان الجسم ده بتاعه من زمان قوي. الولد نزل على ركبه وجمع الرونز اللي بتطلع من جثث العفاريت، وفكر انه كان محظوظ لانه شاف ان سرعته زادت بحوالي 1 من 10، وده معناه ان الوقت بيتغير بالنسبه له فيقدر يعمل نفس الحركه بسرعه اكتر، وده كان شيء في منتهى الروعه. بس فجاه واحد من العفاريت اللي كانوا لسه عايشين قام من تاني وهجم البطل وهو بيحدف عليه سلاحه. الولد لحق يشوفه من وراه ودار على جنب، السلاح عدى جنبه، وبعدين قام رجع للعفريت ورمى عليه الخنجر اللي سكن في جمجمته مباشره. العفاريت الباقيين اتعصبوا لما شافوا اصحابهم بيموتوا، فقرروا يهجموا عليه 3 مره واحده علشان يشيلوه ما يدلوش فرصه يتحرك. بس بطلنا كان جاهز، وقبل ما العفاريت تاخد نفسها كان مخلص عليهم كلهم واستغل الفرصه وجمع منهم الرونز الثاني. ورغم التعب اللي كان باين عليه جسمه مش قادر يواكب عقله، بس كان حاسس براحه غريبه. والناس اللي كانوا بيحاولوا يهربوا شافوه وهو بيقاتل لوحده واتحمسوا وقالوا مش هيستسلموا، وبداوا يساعدوه يهجموا على العفاريت هم كمان. المعركه بقت عنيفه اكتر، والبطل فضل يقطع في العفاريت واحده ورا الثانيه، وكان بيفكر ان في الظروف العاديه ما كانش في داعي للاستعجال كده في البدايه، بس دلوقتي ما فيش وقت للتاخير. هو قام هجوم من احد العفاريت بخنجره ودفعه بعيد عنه، وبيشرح ان اللي موجودين هنا كتير منهم متنقلين يعني من عالم تاني، وان العالم ده كله مليان منهم، واللي هيجيله الفرصه هنا في الشهور ال3 الاولى محمي، بس بعدها الكل هيترمي في معركه شرسه بين المستجدين اللي بقوا هنا من 2 و3 سنين. وفي وسط القتال العنيف ده بطلنا بيخلص على عفريت تاني وبيجمع منه الرونز علشان يزيد قوته حواليه. كان في جثث العفاريت والبشر ماتوا في المعركه، والناس اللي فاضلين كانوا قاعدين مستريحين بعد القتال الشاق، وفي ناس كانت بتبص على بطلنا بدهشه مش مصدقين انه كان لوحده في قلب المعركه دي. البطل وقف وسط جثث العفاريت ووشه كان مليان بدم اعدائه لعن الوحوش اللي حواليه، وفجاه الجنيه ظهرت من جديد وعينها بتلمع كانها فخوره بيه، بتبص له بنظره اعجاب وهو واقف في وسط الجثث، وقالت له انه عمل شغل جامد. العدد المتبقي من المشاركين مش قليل، في ناس غاضبه وفي ناس بتبكي علشان فقدوا اقارب ليهم. بداوا يسبوا الجنيه، والوحش بيشوفهم وسالهم اذا كانوا عرفوا قبل كده ازاي يعيشوا هنا، ولما ما حدش رد شال الحاجز وافتكر انهم عارفين. فتحت بوابه ابعاد وبدات تعدي من خلالها زي ما يكون باب، وقالت لهم انهم لازم يكملوا لقدام وبتتمنى لهم حظا سعيد. ما بطلنا فكان واقف بيبص على حالته وهو بيشيل الدم من وشه، دلوقتي بقت كويسه مقارنه قبل كده، واضاف كمان ان حالته دي كويسه لبدء التدريب، وبص على ايده وقال انه لقى حاجه مفيده، لا خنجر كان بيستخدمه الجوبلينز قبل كده. النظام بلغ عن الخنجر ده وقال انه هيديه منه لاسباب غير معروفه. بطلنا سال نفسه ازاي يتصرف دلوقتي لانه كان لازم يلاقي طريقه علشان يقوى بسرعه. افتكر صحابه اريس وتالين وقال لو كانوا مكانه كانوا هيعملوا ايه، لكنه افتكر ان في واحد قال حاجه جذبته قبل كده. بنرجع لواحد كان طويل شعره اشقر وكان قاعد بيشرب وبينادي على كان، وساله اذا كان سمع عن الابراج المخفيه. الشخص التاني اللي قاعد معاه ساله ايه الابراج دي، وده قال له ان الابراج دي موجوده جوه منطقه التدريب، وان اصعب حاجه هناك لكن مفيش حد يقدر يخلصها. الشخص اللي قال الكلام ده اكمل وقال ان ده السبب اللي خلى الشخص اللي خلص نص الابراج دي لسه موجود لحد دلوقتي، وكان عشان كده قوي. وفي الاخر قال لو كان رجع بالزمن كان هيحاول يخلص الابراج دي الاول، وانه لو عمل كده كان ممكن يهزم كان. واضاف ان الحاجه الاصعب هي اللي بتديك اكتر مكافاه. وخلص كلامه وقال هل بطلنا مش مهتم يعرف ايه في اخر الابراج دي. فكر بطلنا وقرر ان هدفه واضح، وقال انه لو عايز ينجح لازم يحل حاجات الاول. بدا يشرح المرحله الاولى من التدريب اللي هي مرحله اولى بيجمعوا فيها 100 شخص علشان يهزموا شر اكبر ويتصرفوا مع بعض في منطقه معينه لمده اسبوع في المره، وهيكملوا الصيد لمده 3 شهور. وفي الاخر
الاخر لو خلصوا التدريب هيظهر مكان امن يقدروا يتواصلوا فيه مع الناس من الابراج، وفي الوقت الحالي في قطعه مخفيه في المرحله الاولى ومفيش حد قدر يوصل للنهايه. بطلنا قال لازم يحصل على الحاجات دي لانها الطريقه الوحيده علشان يقوى، لكن اول حاجه لازم يلاقي القطعه المخفيه الاقرب ليه. بعد شويه مشي لقى نفسه واقف في المكان وقال انه اكيد القطعه هنا، وفجاه سمع صوته لما بص على الجنب لقى مجموعه من الرجال بيحاولوا يجيبوا واحده معاهم، لكن البنت مش موافقه. بطلنا فكر وقال ان المشاكل بدات تظهر في كل مكان والست حاولت تخلص نفسها، لكن واحد من الرجال ماسك في معصمه وهو شكله مرعب ومبتهج بشكل مش طبيعي. الراجل قال انهم كلهم لازم يتعاونوا علشان يعيشوا، واستمر وهو بيقول بشكله الشرير لو البنت مش عايزه تعيش معاهم. فقالت البنت بعد تردد انها مش هتساعدهم وانهم هيمشوا مع كان. بطلنا بص للبنت وقال انها يي واتعرف عليها، وقال انه بناء على شكلها اكيد هتسبب مشاكل. بعد كده مي بدات تسال هانسو ازاي كان مش موجود. واحد من الرجال اللي كانوا بيتحرشوا بالست بدا يصرخ وقال اذا كان بطلنا بيقلل منهم بداوا يسبوه يقولوا عليه وحش وعايزين يموتوه. الراجل ده حس ان ده نفس الشخص اللي قضى على مجموعه الجوبلينز قبل كده، لكن هو فكر لو هجموا عليه دلوقتي وهو تعبان ممكن يكون في فرصه. فبدات مجموعه من الرجال تستعد للقتال. الراجل الشرير بدا يخطو خطوه قدام علشان يحاول يلفت نظر المجموعه اللي مع بطلنا، وقال لي انها لازم تسمع كلام الناس قبل ما تخرج من غير ما تسمع. الولد كان باين عليه متأذي جدا وما قدرش يدافع عن نفسه قدام الهاله المرعبه اللي كانت حواليه. الراجل ده كان بيامر البنت تروح ليه بكل ادب وهو بيقول لها لو ما رحتش ليهم هم هيروحوا ليها. كل اصحاب البنت من الجامعه كانوا متضايقين من الموقف، لكن كان عنده وجهه نظر محايد وكان فاكر ان النوع ده من الناس موجودين في اي مكان مش حاجه جديده. الولد كان بيبدا يمشي ناحيه المتنمر والراجل اللي معاه بيقول له ان الحماس بتاعه زايد لان دي اول مره يقاتل في المكان ده من غير ما يعرف مين اللي قدامه، ومش متخيل انه يقدر يهزم الشخص ده في اللحظه دي. ظهر واحد تاني قدام المتنمر وكان معاه تعبير وجه مرعب وساله لو فهم هو كان بيقول ايه. بعد شويه الراجل بدا يلاحظ الموقف وبيسبه في باله. الولد سحب سيفه وساله لو عنده حاجه يقولها، لكن المتنمر فضل ساكت. ظهر شخص تاني كان لابس بدله وشعره بدا يتساقط وقال انهم مش ناس وحش. الراجل اللي كان بيضغط على البنت بيقول له المدير وكان بيقول له لو حابب يروح معاهم لانهم شايفين ان في مشاكل جايه وانه من الافضل يتعاونوا مع بعض علشان يتغلبوا على المواقف اللي جايه. الولد كان شافه وبيحاول يتاكد اذا كان عارف الراجل ده وبص فيه بغضب، وكان واضح انه فهم ان الراجل ده اتاقلم تماما مع المكان ده. الولد كان متاكد ان الراجل ده خلاص بقى جزء من المكان ده وما كانش فيه داعي يخبي طبيعته الحقيقيه وبقى بيجري زي الضبع في المكان ده. الولد كان متاكد ان الراجل ده في النهايه هيتحول لبلطجي. هانسو اللي كان ماسك خنجره بدا يفكر في اللحظه دي وكان فاكر كلام ارس عن انه ما فيش داعي يقتل حد بدون سبب، لكن مش لازم يرحم الحشرات اللي هتسبب مشاكل في الحرب. الولد كان فاكر كلام البنت اللي كانت بتقول له انه ما يضطرش الناس بعيد كده وانه لازم يهتم اكتر بيهم، وهو كان مبتسم لكن كان في جمود في تعبيراته ودماغه مليانه افكار وبيفتكر اللحظات الحلوه اللي مرت عليه. في الاخر الولد قال ان ارس كان بيحاول ينقذ حياه ناس كتير. الولد كان فاكر انه مش معاه وقت يهتم بكل الناس اللي في المجموعه دي دلوقتي، وكمان النوع ده من الناس هينقلب على نفسه لو سابوه لوحده. فقرر انه يرفض عرض الراجل ده وقال لهم يرحلوا. واحد من رجاله الراجل بدا يغضب من الموقف ده لكن المدير قال له يسيبها، لكن الولد كان متعصب وقال له مش قادر يتحمل تصرفاتهم دي. البوس بدا يقول لحد من رجالته ان الولد اللي كان بيكلمهم مش مهم خالص وانهم لازم يركزوا في هدف تاني. هو كمان خلص كلامه وقال ان اهم هدف لهم دلوقتي هو انهم ينظموا المكان ده لانه عالم غريب مليان وحوش شكلها غريب ولسه في حاجه اسمها دان فاري وده مخلوق خرافي، وقال ان في حاجات في المكان ده عاجباه اكتر من المعتاد. كمل وقال ان الحكام الاقوياء في العالم ده اختفوا لازم يستغلوا الفرصه دي لاقصى حد. بعد كده قال لسونو انهم هيمشوا وسونو وافق بسرعه، فكل المجموعه بتاعه المجرمين ابتدوا رحلتهم. الواد ابو شعر اشقر بتاع كان غسال ازاي ان البشر اخطر من الجوبلينز، وبص تاني ناحيه البطل بتاعنا. الشاب كان بيقول في نفسه ان الولد ده غريب شويه وانه مش قادر يفهمه. هو كان بس بيسال نفسه اذا كان الولد دايما كده ولا دي حاله خاصه. كان فضل ماشي لقدام بيبص على الهدف اللي قدامه. صاحب الشعر الاشقر كان بيقول في نفسه ان كان ده يتيم ومش بيهتم بحاجه، دايما قاعد لوحده في ركن وكأن مفيش حاجه تهمه. ما كانش بيعرف كتير عن كان، فبدا يساله ليه كان بيعمل كده مع الناس. كان بعد ما سكت شويه قال له رد غريب وقال انه عنده فقدان في الذاكره. الولد الاشقر ضحك وقال له ليه بتتكلم كده وكانك عجوز، وكان بيضحك على الموقف ده. الجماعه كلها بداوا يمشوا مع كانغ في رحله عبر العالم المدمر ده وكلهم مش فاهمين هم رايحين فين. واحده من صحاب كانغ البنت قالت انها مش بيتكلموا خالص من ساعه ما بداوا يمشوا. سالت كانغ فين رايحين دلوقتي. كانغ رد وقال لهم انهم هيفهموا لما يوصلوا. البنت اللي كانت بتسال بقت فاهمه وابتدت تلاحظ انهم رايحين لمكان معين. بعدين كانغ اتحرك قدام شويه وقال ان ده اول مقصد ليهم في الرحله. كلهم بصوا للمكان وقالوا ان دي محطه المترو اللي فيها القطع المخفيه. الكل فهم فين هم وقلبهم تقل شويه لما شافوا لافتة المحطه اللي لسه باينه مكتوب عليها محطه جانغ تيم. وما بصوا حوالين المحطه اللي اتدمرت وكلهم كانوا مش فاهمين ليه جايين هنا. البنت قالت ليه جايين هنا ده ملوش معنى. كانغ من الناحيه الثانيه كان مش قادر يشرح كل حاجه بالتفصيل، لو ما كانش علشان اللي قالته ايريس كان هيمشي لوحده من غيرهم، لكنه شعر انه مش قادر يتجاهلهم فبدا يشرح وقال انه عنده احساس وفكر ان بدل ما يسترجع ذاكرته هو حصل على قوه خارقه. كل اللي سمعوا الكلام كانوا في صدمه، لكن البنت الشاكره راحت وسالته اذا كان متاكد ان ده كويس يمشوا مع كانغ سمعها وقال ان هم قصدهمش يكونوا متطفلين وهو من نوع الناس اللي بيحترموا رغبات الافراد وكان لازم عليهم يقرروا هم عايزين ايه. وكان في ولد اشقر
الاشقر مش عاجبه خالص تصرفات بطلنا، كان واضح انه مش طايق يشوفه بيعمل كده، وادلب تعليقات عن الموضوع. المجموعه كانت ساكته كلها بتتفرج على هانس وهو نازل السلالم لحد ما اخيرا قرروا ايه هيكون التصرف، وفجاه كلهم ابتدوا يمشوا ورا بطلنا يستكشفوا المكان المهجور وقلقانين من اللي حواليهم. الولد الاشقر سال بطلنا وهو متشكك انت متاكد اننا رايحين مكان امن، لكن كان رد بطلنا انه مش متاكد، لكن قال لهم انهم هيلتقوا باصحاب. ساعتها واحد من زملاء هيو قال بصوت عالي مين هيعيش في مكان زي ده؟ انتوا تعرفوا حد في المكان ده؟ لما قربوا من اخر السلالم فجاه بطلنا قال لهم يستنوا، ووقفوا في اللحظه دي سي شاف حاجه على الارض والسحاب خنجر على طول. الكل سالوا فيه ايه، وهانسو طلب من صديقه تونغر انه يبعد علشان في حاجه بتحصل. فجاه الولد الاشقر التفت وشاف بطلنا وهو بيضرب خنجره في حاجه وافتكر ان الهجوم موجه ليه، فرفع ايده بسرعه يحاول يوقفه. تايسون كان مستغرب وسال اللي بيحصل ده، ولما بص اكتشف ان بطلنا كان بيشيل دوده لونها اصفر وسايله دم اخضر من تحت الارض. هانسو بدا يشرح ان المكان ده عباره عن زنزانه معموله على شكل محطه جنجام، وان الدود ده بيظهر لما الارض تهتز، وبيقول كمان انهم مش طايقين ضوء الشمس وعلشان كده بيطلعوا من الارض ويهاجموا. بطلنا شال الرونيل اللي طلعت من الوحش وشرح ان لو حد اتعض من فم الدوده دي لحمه هيتقطع بسهوله، والواحد هيفقد وعيه قبل ما يعمل حاجه، وده لو حد اتعض هيموت على طول. الكل في المجموعه كان مرعوب ومش مصدق، ولحد ما الكل خاف قوي بطلنا قال انه هيوضح لهم طريقه بسيطه علشان يتعاملوا معاهم، وبدا يطعن في واحده من الديدان الصغيره بخنجره. بعد شويه الكل في المجموعه بقى يقدر يخلص من الوحوش الصغيره بسهوله، وكلهم بقوا مدهشين من مهاراته. بطلنا كان مراقب مجموعه من 4 اشخاص فيهم وقال انهم شاطرين، لكن لما بص شاف الولد اللي لابس سماعاته كان باين عليه انه مش فاهم حاجه وضايع خالص. هانسو مشي ناحيه الولد ده وقال له لو مش واثق من نفسه يبقى يمشي على الرخام السليم ويفضل حذر من الديدان اللي مختبئه. يومي كانت بتتكلم مع صاحبتها عن افضل طريقه لقتل الديدان، والولد الاشقر وافق معاه وقال انها شبه لعبه واكامول، لكن الولد اللي لابس سماعات استمر يتردد مش قادر يقتل اي دوده، وكان بيقول لنفسه انه لازم يقدر يعملها. لكن فجاه واحده من الديدان طلعت من الارض وبشرت هجوم على الولد ده، وكان مش مستعد خالص، لكن على طول بطلنا دفع ووقف قدامه وقطع الوحش ل3 قطع بسرعه. بعد ما الولد ده اتدفع كان قاعد على الارض بيبص مش مصدق، وبسرعه نهض وقال لبطلنا شكرا. بطلنا ابتسم وقال كان واضح انه مش هينفع في المعركه النهائيه. هانسو استمر في طريقه وقال ان الولد ده لو شارك في المعركه هيبقى عبء على الفريق. تايسون سال بطلنا ازاي كنت عارف ده؟ بطلنا رد مبتسم بفخر وقال لهم انه شرح لهم ده قبل كده وده كان جزء من قوته الخارقه. الكل كان مش مصدق، مش قادرين يصدقوا ان ده حقيقي. يومي كانت لسه مندهشه، ولما غيروا الموضوع بطلنا قال انهم هيركزوا على صيد الوحوش دلوقتي. احنا دلوقتي قدام مشهد لعدد من الجثث ملقاه على الارض والناس مش قادره تجمع الرنز من عليها. كاب يسالها ليه مش بيجمعوها، وهو بيشيل واحد منهم يامو بترد عليها وبتقول انهم فكروا ان الولد هو اللي يجمع الرنز ويحميها، يعني زي ما ندي حاجه لحد يشيلها بدل كل ما واحد يشيلها لوحده. هي كمان بتقول انهم مش هيبقوا الاقوى زي الابطال الخارقين لمجرد انهم جمعوا الرنز، دي كانت فكرتهم، لكن الولد رده كان مختلف. قال ان كل واحد يشيل اللي هو صاده، وان لو حد عايز يمشي معاه على الاقل المفروض يتبعوا القوانين الاساسيه. هينسو بدا يفكر وقال ان الناس اللي عاشت في الهويه قبليهم هم اللي حطوا القوانين الاساسيه علشان يكون في توازن، يعني انك تاخد اللي صدته، لكن لو كان في صيد جماعي الحاجات هتتوزع حسب المساهمه والاولويه. لكن في وقت الازمات الخطيره العلاقات المبنيه على النوايا الطيبه ممكن تتكسر وتؤدي للخيانه. الولد كمل كلامه وقال انهم هيكتشفوا قريب قد ايه المكان ده قاسي ومليان بالخداع. كينج قال ان اكتر حاجه المفروض الناس يثقوا فيها هي قدراتهم الخاصه، وان لو الواحد ملوش فايده هيتم التخلي عنه، وكل ده كان قانون العالم ده. اعضاء الفريق اللي معاه اتصدموا بالكلام ده، وفجاه هانسو بدا يتحرك وقال انه هيعمل اي حاجه علشان يقدر يواجه ده، وبعدين بدا يمشي ناحيه الشوارع واللي معاه وافقوا وقالوا ان دي افضل خطوه بالنسبه له. بما ان الكاه هو اللي قال كده خلاص هيمشوا معاه ويبداوا يدوروا على الرنز. هانسو كان فاكر انه هيعدي شويه وقت ويفهموا الوضع ويبقوا معتادين عليه لدرجه انهم مش هياخدوا وقت طويل علشان يعملوا كده من غير ما يتقال لهم، لكن الولد لاحظ ان الناس بدات تتخانق زي الكلاب على الرنز وكل واحد عايز ياخد اكبر عدد منها. وبعد شويه صيد واثناء ما كانوا بيجمعوا الرنز من على جثث عدد كبير من الديدان اللي ماتت، تايسون لقى رنز غريب وكبير. الولد قال انه حاسس حاجه غريبه لما شاف الرنز ده، وكلهم كانوا بيبصوا عليه في صدمه، كانوا مش قادرين يصدقوا حجم الرنز. وكمان شافوا تحليله على النظام اللي قال ان الرن ده اسمه جوهر قبيله التريل القاسيه واللي عليه نقش السلحفاه. تايسون فكر ان لو استخدمه هياخد قوه خارقه زي البطل بتاعنا. شاف صاحبه تونغ وهو حاسس بالفخر لانه كان قال لهم ياخدوا الرن ده، فكان هيبقى غريب لو غير كلامه دلوقتي. الولد الاصفر بدا يتهكم على البطل بتاعنا وساله لو هيقدر يحتفظ بالرنز ده، وكمان سال كلا هيغير رايه. هانسو كان خلاص قرر وقال نعم بكل بساطه، وصاحبه اتفاجئ من سهوله الموضوع. هانسو كان فاكر ان جوهر قبيله التريل ده رون ممتاز لمرحله بدايه اللعبه. الولد بدا يشرح ان القوه دي بتدي الحامل دفاع وتجديد طاقه، وده شيء مهم جدا علشان يبقى عندك فرصه للنجاه في المكان ده، علشان كده هو محبوب جدا من اللاعبين. من ناحيه تانية بيزود الجوع، وفي ناس بتسرق من الناس الضعفاء علشان تقدر تاكل. كمان القوه والمقدره على استخدام الرون بتعتمد على مستوى الشخص. الناس الاذكياء اللي اتولدوا مع هبه السحر بيكون عندهم مئات الرون زي صاحبنا قيلان اللي جمع اكتر من 1000 مهاره. كان بيشوف الولد وهو بيستخدم الرون وكان حاسس بالحزن، والولد بدا يفكر لحظه عن اللي حصل لما ما كانش رجع بالزمن، وبيشوف نفسه وهو بيحاول يستوعب بعض الرونز، لكن بيبقى فيه مشكله. اول رون جربه بدا يضيء بضوء اصفر
وكانه بيرفضه. الولد حس بالالم وهو ماسك بايده وكان باين عليه الغضب والاحباط. ايريس كانت مش راضيه، بتقول ان زي ما توقعت ان بطلنا عنده حد العدد المهارات اللي يقدر يكتسبها. حطت ايدها على وشها وقالت ان كان المفروض يكون في 7 مهارات بس، وانه لو كانت عرفت دي قبل كده كان ممكن يتعلم مهارات اقوى وهو واقف وسط رونات مبعثرين حوالين جسمه. بطلنا كان حاسس ان حكايه ال7 مهارات دي فشل كبير، لكن بعد ما حس بضعفه اكتشف انه حصل على ميزه فريده، ميزه خارقه كانت اقوى من ضعفه. قدرته كانت دايما في تطور مستمر زي ما حصل مع مهارته دورال ليزارد اسنس، يعني حتى لو كان بيستخدم تقنيه بسيطه كانت بتتطور لدرجه انها بقت توازي تقنيات اقوى بسبب الميزه دي. صديقه اريس اداله لقب ال7 نجوم، والاغرب ان الميزه دي هي اللي خلت كانغ يوصل لنفس مستوى قوته زي باقي الفريق، مع انه وصل متاخر عنهم ب 20 سنه. في لحظه بطلنا افتكر الحجر الاثيري اللي هو السبب في رجوعه للماضي، وافتكر رفقائه هم بيحاربوا بوجه جاد. هانس قال انه علشان يكرم مجهودات اصحابه لازم ما يبقاش فيه اخطاء، وعلشان كده كان لازم يكون حذر. بطلنا افتكر كمان قال له انه لازم يبقى حريص وهو بيختار الاس اس ان 7 مهارات، وانه ما يزعلش زي المره اللي فاتت في حياته السابقه، وانه لو سلك الطريق ده صح هتمشي الامور بسلاسه من غير ما يدخل في مغامرات خطيره. بعد كده شفنا اوماي وهو بيبص على تايسون اللي كان هياخد الرونه علشان يستخدمها، وهو مستمر في ابتسامته بيتخيل له انه هياخد في قوه رهيبه بسرعه. الرونه اتحولت لزلاقات بنفسجيه واندمجت في جسد البطل. على طول نظامه اعلن عن مهاره المقاومه الجسديه وانها اتخلقت، وكمان مهاره اسنس قابله التل الوحشي اتحصل عليها واحتفظ ب1% من اتقانها. وبص على النظام بتاعه اكتشف انه حصل على مقاومه جسديه، وان كل احصائياته التانيه زادت بشكل ملحوظ مما خلاه راضي جدا. بعد كده تايسون اتلفت على كانغ وقال له انه غبي، وقال له انه حتى لو طلب هو ما كانش هيديله الحاجه دي، ومع ابتسامه مغروره قال له بكل فخر انه هيلحق بيه قريبا. كانغ وهو زهقان من الانتظار نادى على اصحابه وقال لهم انهم لازم يمشوا دلوقتي علشان يكملوا رحلتهم. وبكل غرور تايسون مشي ناحيه كانغ وحط ايده على كتفه وقال له انهم يمشوا مع بعض علشان الطريق هيكون خطر. وهو بيعمل كده اتلفت علشان يبانوا قدام اوماي وقال انه الافضل للاقوياء انهم يمشوا قدام علشان يحموا الضعفاء. كانغ وهو لاحظ تصرف تايسون فاهم انه بيفكر فيه كمنافس، وهو كان عايش وراجع للماضي كان مش فارق معاه، لكنه قال له انه مش هيسيب ده يعدي، فشال ايده من على كتفه. والمجموعه استمرت في المشي وهبوط السلالم متابعين كانغ علشان يوصلوا للمكان اللي كان هو بيحاول يوصل له، وهو لسه مش عارف ليهم. فسال ليه هما بينزلوا اكتر والمكان بقى اغمى. كانغ رد عليهم وقال لهم انهم رايحين محطه المترو. ما اتلخبطت وقالت انه هيبقى في قطارات شغاله في المحطه المدمره دي. كانغ رد عليها وقال لها انها هتشوف. في اللحظه دي كانغ بدا يغرق في افكاره، وكان بيفكر في المعلومات اللي جات له من الشخص ده وانه عمره ما غلط في حاجه. رجعنا لذكريات كانغ وهو كان بيتكلم عن الابراج في التوتوريال، وفجاه جه شخص قاطعه. الولد اللي كان بيشرب قال مين اللي دخل في كلامه كانه بيشتمه. الولد المتضايق بص جنبه ولقى راجل تاني بشعر اسود ومرتدي زي الجيش البشري، وقال له انه سمع ان كانغ كان بيعرض نفسه بمعرفه مش موجوده اساسا. بعد ما قعد بين كانغ وصديقه وقال لهم انه هيوضح لهم اسرع الطريقه علشان يصبحوا اقوياء في وقت قصير، وقال لهم انه علشان تزداد قوتهم بسرعه لازم يمسكوا حاجه مهمه من منطقه التوتوريال، وان الحاجه دي كانت موجوده في المترو تحت ارض جنيام. الراجل شرح لهم ان المحطات بتكون مبنيه بشكل مختلف، لكن المكان هو نفسه لغايه الطابق الثالث. في نهايه السلم في بوابه غريبه مش معروفه، لما تعدي منها هتلاقي مترو لسه ماشي، واللي هيلحقه في الوقت ده المفروض يكون وصل لحل اللغز. بس المشكله الوحيده ان الوصول ليه صعب جدا. كانج كله تفكير بان في حاجه مخفيه لازم يلاقيها في اليوم ده، علشان لو ما لقاهاش المترو هيمشي من غيرهم، وهو وكل المجموعه واقفين قدام بوابه ضخمه كانها بتوصل بين بعدين مختلفين. هانسو بيقول انها اشوف ايه الحته دي، ومي بتتفرج على البوابه اللي طالع منها شعاعات زرقاء قويه مع اضاءه شديده، وبتفكر في نفسها انها مش فاكره انها سمعت عن مدخل زي ده في محطه جنجام في الوقت اللي كانت فيه هناك. وانت بتسال لو بطلنا يدخل بوابه ولا لا، وبتحاول تتخيل ازاي عارف هو ايه اللي جواه، وهو بيقول ان ده كان مجرد حدث، وزي ما قال قبل كده لو حد حابب يرجع ممكن يسيب الموضوع في اي وقت. لسه معاه قدراته الجديده وكان معاه غروره العالي. تام بيقول انه هيدخل مهما كان. مي بسرعه بترد وبتقول انها كمان هتدخل. كانج وهو شايفها بيفكر ان البنات بداوا يستعجلوا لان مي ذكيه، فهي اكيد فاهمه الوضع كويس، وان شخص زيها تعرض لمخاطر اكبر، وافتكر الجريمه اللي حصلت واللي كان فيها مجموعه من البلطجيه كانوا بيخوفوها. كانج وهو بيفكر في البنت اللي مليانه امل فكر انه لازم يكون اقوى باي طريقه حتى لو ده معناه انها تتعرض لجرح في وشها. لكن البوي فريند والبت الشهره قرروا يفضلوا بره علشان هم لسه مكملين في مهمتهم في صيد الديدان اللي في المترو. اما سانجين فبيقرر يدخل كمان، هو خايف بس بيحاول يبين قدامهم انه متماسك، فقال انه هيدخل البوابه. تايون بدا يسخر من الولد ده وساله ليه عايز يدخل البوابه، هو خايف اصلا يقتل شويه ديدان مقرفه. هايسون رد عليه بغضب وقال له ان ده مش شغلته وانه مش من حقه يتدخل، وقال له كمان ان تصرفاته ملهاش علاقه بالموضوع. لكن لما سمع ده تايسون اتنرفز شويه واشار باصبعه وقال للولد ده ايه اللي بيقوله ده، لانه مش شايف ان عنده حق في الكلام ده. لكن كانج وقفهم وقال لهم توقفوا عن الهراء ده، وابتدى يمشي اتجاه البوابه. هانس قال انه مفيش وقت علشان يضيعوه في خناقات تافهه، وان كل واحد هيعمل اللي هو عايزه في المجموعه كلها تبع الكانج. الولد اللي لابس سماعات بعد ما سمع كده قرر يتبع مي من غير ما يقول حاجه ويتجاهل تايسون. اما الولد اللي اشكر فكان مش مبسوط وقال في نفسه ازاي دول بيشتموه قدامك. بعد كده كانج عبر البوابه وابتدى يفكر ان في اكتر من 1000 نوع من الوحوش في منطقه التدريب، وكمان الارض بتتغير لكن في اماكن مفيش حاجه بتتغير مهما حصل. فبدا يلاحظ المكان اللي هو فيه وافتكر انه
زي ما كان متوقع ده هو المكان. ولما عبروا كلهم من البوابه اكتشفوا انه جوه في محل بقاله داخل محطه المترو، وكانوا شايفين سانجين لابس سماعاته على رقبته وبيفتش في المكان زي ما هو عايز يدور على حاجه مهمه ليه. كانج بيعدي على المحل كله وبيقول نفس الولد اللي ذكر المكان ده كان بيقول ان في محل بقاله في الدور الثاني من المحطه. تايسون اللي كان بيركز في سكينه موجوده هناك سأل لو لازم ياخدوا كل الاسلحه اللي هناك، وكانج لسه بيكتشف المكان بيفكر في حاجه مش عايز يقولها لحد. هانسو كمان فكر ان المكان ده اقرب لسوبر ماركت اكتر من محل بقاله، وكان كانغ بيعمل حاجه غريبه قدامهم. فمي سالته اللي بيعمل كده وهو ماسك شنطه مليانه حاجات غريبه. كانج رد وقال انه بيطبخ، فهو بيمسك قدر ويحطه على النار. ومي كانت مش فاهمه في الاول لحد ما شافت كانغ بيصب سائل اخضر زي الماده اللزجه في القدر، وقالت لنفسها ده دم دافي. وافتكرت لما شافت كانغ وهو بيسحب دم من دوده وبيحطه في شنطه، وكانغ شرح لها ان جلد الجوبلين لما يتلامس مع الدم الاخضر ده بيصبح سام جدا، علشان كده هو بيحضر الاكله الغريبه دي. كانغ كان قاعد يشرح ان الجوبلينز تطوروا علشان يقدروا يواجهوا الديدان الخضراء دي وسمومهم خطيره جدا. فجاه تيونج اللي كان واقف بيشتم ريحه الاكل قال ان الريحه حلوه جدا، وسال كانغ لو ممكن ياخد منه لقمه، وكانغ فاجئه وقال له ده سم. تيونج استغرب وقال له طب لو ده سم ليه ما قلتلناش من الاول؟ وكانغ رد وقال له ما غلطتكم، ما انتوا كنتوا معايا. مي كانت مبهوره وقالت انهم كانوا في حياتهم مش هيفكروا في حاجه زي دي، وسال كانغ ازاي يفكر في ده. كانغ رد وقال زي ما دايما بيقول دي قدرتي الخارقه، دماغي مليانه معلومات. تيونج ابتدى يتعصب وقال له بوضوح ان دي مش وقت الكلام ده. كانغ افتكر الدرس اللي اتعلمه من سيليان اللي كان بيقول لهم ان المعرفه مش للكل ولازم يحتفظوا بالمعلومات لوقت الضروره علشان معارف المستقبل ممكن تتسبب في تدهور كل شيء. كانغ كان دايما بيشوف الامور بشكل عملي، بينما كانغ كان شغال في تحضير السائل السام ده كان بيقول في نفسه ان لو ما كانش عارف الكميات الدقيقه وقت الغليان كل ده هيكون فاضي. فصب السائل البنفسجي اللزج على سيفه علشان يبرده ويشده. مي كانت بتراقب وكان عندها فضول اذا كانت ممكن تستخدم السم ده كمان على سيفها، وكان غالان ان ده ممكن لكن هو ياخد نصف قوه او استامينا منهم كرون مقابل اللي عمله. تيونج كان مزعوج وقال له انت كده بخيل ما تساعدناش في حاجاتنا، وكان رد وقال له ان هو ممكن يعطيهم السم ده مجاني لكن في الاخر ده مش قرار صح، هو كان عايز يبني علاقات متوازنه مش من طرف واحد. مي فهمت على طول وقالت له انها تدي رون فيما بعد مقابل انه يسمح لها اولا انها تستخدم السم ده على سيفها، وكان وافق واعطاها الاناء اللي استخدمه وحذرها انها تكون حريصه. تيونج كان ناوي ياخد الاناء من ايد كانغ بس بعدين قرر يستنى دوره ويستخدم السم وبعد كده يدفع الرون. واثناء ما كانوا بيكملوا تحضير الاسلحه كان كانغ ماسك حقيبته وقال انهم خلاص خلصوا تحضيراتهم بقوا جاهزين، لكن كانغ كان بيبص عليهم بحد وقال انتوا متصورين انكم هتعيشوا طول عمركم كده بتقاتلوا؟ خليكم واقعيين. ثم بدا يشرح لهم انه لو مش هيتقاتلوا لازم يدفنوا كل شيء مش هيفيدهم دلوقتي زي ما هو كان بيعمل. مي كانت بتشوف كانغ وهو بيشتغل وبتتخيل نفسها لو عندها القدره دي زي ما هو عنده. كان في دماغها ان الحياه مش سهل تكون فيها خصوصا بعد ما شافت الناس اللي اختفوا في الايام الاخيره، فكانت شويه مش متفائله لكن كانت شاكره انها لسه عايشه. بعدين قررت انها تشتغل اكتر علشان تفضل عايشه. مي كانت سعيده انها كانت ماشيه جنب كانغ لكن تيونج كان منزعج وقال في نفسه ايه ده هو مش حاجه كبيره زي ما هو متصور. بعد كده سانجين اللي كان لسه مش جاهز بيسال كانغ عن قدرته الخارقه دي وكانه بيحاول يحصل على نفس القوه. كانغ ببساطه قال له ممكن مش مستحيل. كلهم اتفاجئوا من رد كانغ وقالوا له انهم متحمسين جدا، وكانغ افتكر كلام سيليان عن الناس اللي جت من المستقبل وحصلوا على قدرات خاصه مش موجوده في الواقع، لكنه كان لسه مش فاهم كل شيء. بطلنا كان شايف ان لو حد ملوش لازمه مفيش مشكله انه يتخلص منه. فاكر كاين لما كان بيتخانق مع السحر والفرقه كمان، وساعتها الصايع بتاعهم قاعد يقول لكاين انه كان قليل الذوق وساله اذا كان زعلان علشان كان متعصب منه الاول، انما كاين قال له انه مش فارقه معاه اصلا لانه مش متعود يتكلم اصلا وبيتصرف بالشكل ده لانه كده طبيعته. كاين كان فاكر انه في اخر 5 سنين قبل ما يرجع كان بيحارب الوحوش اللي بتطلع من الهواء، والامل بقى يختفي بالتدريج لغايه ما قلب الياس، والياس خلاه ما يحسش باي حاجه. كاين كمان افتكر وقت كان في معركه ومش عارف وشه كله جروح وشكله مرهق تماما. تايسون سأل البطل لو كان ضرب دماغه في حاجه وهو بيحارب علشان كان تصرفاته غريبه وكئيب قوي. الراجل اللي في دماغه كان بيقول له انه لو ما كانش عنده القوه دي كان عايش مرتاح بعيدا عن سيطره كاين، وبيفكر بشويه خبث انه لو بس استنى شويه وكبر شويه ممكن يتحكم هو في كل حاجه ويقلب الايه عليهم، ممكن حتى هو وكاين يبقوا اصحاب بس هو اللي يبقى الرئيس. تايسون كان هيتكلم تاني بس كاين قطعه وقال له يسكت، وبعدها هانسو قعد على الارض وكان شايف ماده لزجه غريبه هناك. كاين بص عليها شويه قال انها مش ماده تنتمي لثعبان سيوف ان لانه ما لقاش الريحه الحمضيه المعتاده ومفيش بقايا حته لحم ناشفه، فاستبعد ان تكون من الزومبي. بعد شويه كده كاين بدا يتخيل انها ممكن تكون اثار صلايم من حوريه ارضيه، وجاله في باله شكلها مخلوق انثوي بوجه شيطاني وديل كبير. الولد حس بشويه قلق وهو بيدور في اثار الصلايم وهو ماشي مع اصحابه. الولد قال بانه اكيد الحوريه الارضيه دي قريبه منهم رغم انها مش سريعه بس عندها سم بيشل الجسم وبيسهل عليها انها تقطع الاطراف. الولد كان متخيل شكل الوحوش اللي بتعمل مناظر مرعبه كده بس ضحك ضحكه خفيفه لما حس انه عنده خطه محدده يقدر يهزمهم بيها. تايسون بقى متعصب عليه وقال له يبطل التصرفات الغريبه دي، انما كاين كمل ولا كانه سمعه وقال للكل يمشي وراه انهم هيتفاجئوا لما يشوفوا حاجه معينه. الثلاثه اللي معاه كانوا محتارين من الكلام بس بعد شويه لقينا شويه زجاج حاطط فيها منديل في رقبه الزجاج. كاين قال لهم انه كان محتاج بنزين علشان تبقى الخطه اقوى لكن ده هيكفي، وكمل وهو بيجهز اخر قنبله
مولوتوف بعد ما خلص مي قالت انه عمل قنبله يدويه، وسالت اذا كانوا جابوا الحاجات دي من السوبر ماركت اللي كانوا فيه. ساعتها تايسون قال ان ده كمان من قوه كاين، وان كل ده سهل في العالم ده، وفضل يحكي قد ايه كاين حابب المكان ده لانه يقدر يعمل اللي هو عايز. كاين كان بيكمل في تجهيز الزجاجات وهو بيتكلم وبيقول انه لو كان عنده القوه دي في العالم الاصلي كان يبقى حاجه عظيمه. تايسون ساله ليه بيبص له كده كأن في ملاك وشيطان على كتافه. كاين بيفكر بينه وبين نفسه اذا كان لازم يتخلص منه، لكنه غير رايه وبدا يرسم الخط بعصايه على الارض، وقال للكل يسمعوا كويس. شرح لهم انه لما حد يرمي قنبله النار الثلاثه التانيين باسلحه قريبه هيهاجموهم، الناس اللي في الصفوف الاماميه هيبقى ليهم الاولويه ياخدوا الاحجار السحريه. تايسون كان شايف ان كاين رسمه مش قد كده. الولد الاشقر عرض انه ياخد هو الرياده علشان يبقى في الصف الامامي ويحميهم، لكن كاين طنش وسالوا مين اللي هيرمي القنبله. ساعتها ميو وسانن رفعوا ايديهم في نفس الوقت، وكاين قال لهم يقرروا مع بعض مين اللي هيرمي القنبله. سانن كان قاعد مع القنبله في ايده وبيفكر هم رايحين فين، وكان حاسس انه ما ينفعش ينسحب دلوقتي علشان ما يسيبش الكل وراه، لكنه قاعد بيفكر لو الباقيين مرتاحين مع اللي بيحصل ده. واول ما كانوا مشغولين كاين قال لهم ياخدوا بالهم علشان الحريات الارضيه قربت منهم، وهم ماشيين سمعوا صوت مرعب بيقرب، وكاين بدا يستعد وقال لميت ترمي زجاجه ناحيه الصوت اللي طالع، والبنت فضلت تدور في الشنطه لغايه ما مسكت الولاعه وحطتها في منديل ورمته ناحيه الصوت، والزجاجه انفجرت على الارض جنب الوحش. العصير انتشر على جسمه. يومي بقى راحت سالته لو كده معناه انه هيكمل معاهم لاخر المشوار، وشرحت له انها لما بتبص عليه تحس انه ممكن يسيبهم في اي لحظه، لكنه طمنها وقال ان ده قرارهم انهم يمشوا وراه وانهم عاملين شغل كويس فمش محتاجين يقلقوا من الحكايه دي. بعدها كملوا الطريق، وكاي راح ناحيه حريات البحر ولاحظ انهم بيسيبوا وراهم احجار بتدي قوه وقدره تحمل. هو مسك حجر من الاحجار دي وفكر في نفسه ان القوه والتحمل مهمين دلوقتي وضروريين كمان، خصوصا ان قوته دلوقتي على 25 والقدره على التحمل 24 والرشاقه على 14 والحواس على 15. وفجاه ظهر قدامه حد وعليه علامات الفرح، فالبطل لاحظ ان المجموع بين قوته وتحمله عدى ال 50. النظام بعت له اشعار بانه اول واحد يحقق الانجاز ده، والشيطان القرني هناه. البطل ابتسم واتفاجئ وفكر انه كده لفت انتباه الشخص ده. الشيطان الصغير ساله لو هو ده الشخص اللي رفع ايده اخر مره، وقال له انه كان فعلا على الحق في تقديره. قرب منه الشيطان وقال له انهم دايما بيحبوا الناس اللي بتحاول بجد، وراح هبط على دماغه وقال له انه عايز يدي هديه صغيره لاكتر مسافر مجتهد. البنت قربت منهم، والشيطان الصغير سالها لو هي فضوليه تعرف الهديه ايه. البنت وهي مرعوبه سالته لو الحكايه دي مش فيها ظلم شويه لان قوتهم الجسديه مختلف. الشيطان رد عليهم بهدوء وقال لها ان مفيش داعي للخوف لانهم لما ابتدوا ما كانوش بيتعرضوا لحد. قرب منها واكتر وقال لها انهم مش بيقتلوا اي حد لمجرد انهم مش بيحبوا المسافرين، بس بابتسامه مخيفه همس في ودنها وقال لها ان في استثناءات وانه ممكن تكون هي واحده منهم، لكن بعدها ضحك وقال انه كان بيهزر. قرب منها تاني وابتدى يشرح لها وقال لها انها شاطره مقارنه بالباقيين، وانها مش بتغير في شكلها علشان تبقى في نفس مستواهم، وان الحياه دايما كانت فيها نوع من الظلم. رجع يبص لكاي وقال انه ضيع وقت في كلام فاضي ودلوقتي هيديه هديه. بالرغم ان البطل كان عارف الهديه ايه، الشيطان قال ان الهديه عباره عن انه يختار 3 احجار على مزاجه، وهو بيقلب الاحجار قدامه. الشيطان قال له بالرغم انها قابله للاستهلاك بس ممكن تعالج جرح في المعده واغلب السموم. البطل فكر انها مش هتفيده في حاله الاطراف المقطوع، واتضح للباقيين ان دي حجر شفاء. الرفاق بيفكروا ان البطل ممكن يستخدم حجر في علاجهم لو حصل حاجه، بس البطل سأل لو في حجر بيمنع مناعه من السحر. الشيطان ابتسم وقال له فيه، والباقيين كانوا محبطين من اختياره، وهو كان بيفكر ان احجار الشفاء مفيده بس في المقابل صعب يحقق المناعه الجسديه والسحريه في وقت التدريب ده، وكمان زياده المقاومه بس بتاثر على سرعه التعافي، لكن المناعه الجسديه والسحريه بتدي حصانه اقوى. البطل بعد ما قرر يختار حجر المناعه من السحر بقت مناعته السحريه على 13 نقطه، وفكر ان ده كفايه دلوقتي. بعدها الشيطان الصغير فتح فجوه في الهواء وقال له مع السلامه. الغريب انه ناداه اوبا وسابه، والمجموعه كلها كانت مصدومه لما ادركوا ان الشيطان ده بنت في الحقيقه. رجع للباقيين وقال لهم يلا نكمل، ولما شاف شكلهم مستغربين سالهم مالكم، ردوا عليه بانه ما فيش حاجه واكملوا المشوار. بعد شويه هم في الطابق الثالث البنت خلصت على حريه بحر تانية وقالت بنبره تعب ان الموضوع بقى اسهل من الاول، وهي بتلم الاحجار بتبص على كاي وبتحاول تفهم بيعمل ايه، وقالت في نفسها اذا كان ده سم تاني قربت منه اكتر، وسالته ليه سرعته زي ما هي بالرغم انه عنده احجار كتير. البطل فهم انها عندها نظر حد ورا لها دراعه اللي كان مكتوب عليه حاجه وقال لها ان ده السبب. البنت سالت بفضول اللي على دراعه وابتدى يشرح لها وقال لها انهم ممكن يجمعوا الاحجار بالطريقه دي، وطلب منها تمد ايديها وتفكر في الاحجار مستغربه، وسالته يعرف منين ده، فرد عليها وقال لها انه بفضل قوته الخارقه هي كانت عايزه تجرب، بس الولد قال لها مفيش فايده انها تقلده علشان ده هيأخر الصيد، وانها مش هتقدر دايما تشيل احجار كتير، وقال لها ان الاحجار مش هتفيد لو حد مات، وانه لو مات كل الاحجار اللي جمعها هتتساقط. وهنا الشاب سال كاي ليه بيجمع الاحجار بالطريقه دي. كاي رد وقال له علشان يعرف يفاوض بيهم بعدين، وان رغم صعوبه ده دلوقتي لما يتحدد النظام الاحجار هتبقى زي الفلوس في منطقه التدريب، وطلب منهم ياخدوا حجر واحد في كل مره. وفي اللحظه دي صديقه الاشقر اللي متعصب سال كيلي دايما بيتعامل معاهم كانهم اقل منه، وانه مش فاهم ليه مش بيقدر يعمل زيهم. البطل فكر وقال في نفسه ان الناس دي مش مدركه لسه الوضع اللي هم فيه، وانهم هيفهموا لما ينزلوا ويبداوا يلعنوا الحظ. وبينما هو ماسك الخنجر قرر يعمل مراجعه عامه، فنده على المجموعه وايده في جيوبه وقال لهم ان كل واحد ممكن يعمل اللي هو عايزه سواء يتابع او يجمع، ورمى الخنجر على الارض وقال لهم انه محتاج الكل يسمع له. الشقراء وهي مستغربه سالته لو بيفكر
بيفكر نفسه حرامي، وقالت له انه عنده سلاح يستخدمه، لكن البطل رد عليه وقال لها انه ما يقدرش يحارب بيه علشان النصل بتاعه بقى متآكل. الشقراء كانت شديدة الغضب وقالت له انه قليل الادب وعاوز يتكبر عليهم، بس هو كان فاهم اللي بيعمله كويس. البطل كان بيسأل الناس ازاي ممكن يحاربوا لو هو فعلا خد كل حاجة منهم. بعدها سألهم هم عايزين يعملوا ايه. جونج بيقرر يسلم سلاحه لانه شايف ان دي الطريقة الوحيدة، بس فجأة تيدي بيصرخ فيه وبيقول له يسكت. وهنا تيدي بيتلفت ناحية كانج وبيقول له عايز تتخانق مع الواد اللي تحت ده، وبيبان عليه الغضب وبيقول له ايوه مالنا خايفين منه. وبيكمل وبيقول انه كان دايما بيكره نظرة البطل المتعالية دي. البطل هنا بيتجلى الواد الاشقر وبيفكر انه كان متوقع يقول لا، لكن بيكتشف انه ما يعرفش ايه اللي تحت اصلا. وهنا بيرفع صباعه وبيقول عندي ليكم خيارين، الاول ان انا اخرج من الموضوع واسيبكم تكملوا لوحدكم، او الخيار الثاني انكم تخرجوا من القصه وتفضلوا تتفرجوا وانا اخلص الحكايه لوحدي. بعد ما قال لهم الخيارات سالهم عايزين يعملوا ايه. اس بيقول انه يخرج من الموضوع، ويومي كمان بتوافق وبتقول ان اسلوبه ده باين فيه انه الموضوع خطر جدا. تاونج بقى بيتكلم مع يومي وبيقول لها ان ده بالظبط السبب اللي يخليهم يحاربوا مع بعض ويساعدوا بعض، وبيكمل كلامه وبيقول ان الراجل الخبيث ده عايز يسيب اصحابه وراه وياخد المكافاه كلها لنفسه، وبيفكر ان مش فارق معاه لو جين خرج من القصه، لكن لو مي خرجت هيبقى في مشكله. بص للناحيه الثانيه البطل بيفكر ان كلمه صاحب كلمه حلوه، وانه كان لازم يبقى سعيد ان سايلان ما رجعش معاه، لان في النقطه دي كان ممكن يبقى تايه لوحده في المنطقه الارجوانيه او النيليه. وبيفكر انه ما يقدرش يقف هنا، لازم يوصل هناك باسرع ما يمكن. قطع كلامه وقال لهم فكروا في اللي تحت، وقال انه ما كانش هيقول حاجه لو الفريق ده كان قادر يحارب. طاي متحمس بيقول له انه كان المفروض يقول الكلام ده من الاول، وبيفكر فعلا ان الواد الخبيث ده اكيد عارف حاجه عن اللي تحت، وان اللي بيضيع فرصه زي دي بيبقى مغفل. وبعد شويه الثلاثه بيجروا من اللي بيحصل، ويومي بتقول انها حضرتهم ان الموضوع خطير، والاشكر بيرد عليها وبيقول ايا كان مش فارق معاه خلاص نرجع شويه لورا. مي كانت لسه نازله للدور اللي تحت وشاف وحش عملاق على شكل تعبان ضخم من بعد مختلف تماما، والثلاثه بيجروا هم خايفين. دي مش مصدق ان الواد الخبيث ده قرر يحارب لوحده، بيقول في سر انه جينجي مجنون. كانج بيواجه التعبان العملاق وهما الاثنين واقفين قدام بعض، والتعبان بيجهز للهجوم، والبطل مخبي نفسه ورا عمود وحاطط ايده على ودنه لانه عارف ان التعبان هيهجم. وفعلا التعبان بيطلع طاقه حمراء قويه تضرب العمود وبتدمر جزء كبير منه، وهو كان متوقع ده معتمد على قوته السحريه علشان يتحمل الهجوم. التعبان عنده موجات صادمه قويه وبيستخدم السحر ده، غير ان حراشيفه قويه لدرجه ان مفيش سيف يقدر يقطعها، وعنده هاله مرعبه. بيهجم على العمود تاني، المره دي بذيله، والبطل بيهرب بسرعه وبيفكر ان ده خصم مش سهل، لكنه عارف نقطه ضعف. بيقفز ناحيه الوحش وهو ماسك سكينه وبيضرب التعبان بين الحراشف علشان ده المكان اللي اضعف فيها. التعبان بيتوجع وبيضرب الارض بديله بقوه، والبطل بيتراجع بسرعه. التعبان بيبقى غضبان اكتر وبيضرب بديله تاني، والبطل بيهرب، بس المره دي الديل بيلحقوا بيضربوا ضربه قويه بالطياره بعيد وبيخبطوا في الحيطه، وهو متكعبل ومرضي بيقول اخيرا دلوقتي رد الفعل بدا يظهر. بيشوف التعبان غاضب اكتر بعد الضربه اللي خدها، والبطل شايف ان المنطقه دي منطقه تدريب، يعني حتى لو عنده مقاومه جسديه عاليه لسه ممكن يبقى ضعيف قدام السم. بيركز على هدفه وبيقول انه لسه معاه 5 سكاكين، وبيستعد للهجوم تاني وبينط ناحيه التعبان وبيقول له يلا نلعب شويه لحد ما السم ياثر عليك. وفي الوقت ده يومي بتسمع صوته وبيبص ناحيه الممر وبتقول المسافه بعيده، بس الصوت وصل لحد هنا وبتقلق وبتفكر هل هانسو هيبقى بخير وهو لوحده. طيب بيسالها ليه وقفت، وبيقول ان مفيش معانا خناجر ولا سكاكين علشان كده لازم نرجع للمكان اللي بدأوا فيه. ويومي كانت عايزه ترجع تشوف الوضع لكنها واقفه، والاشكر بيتنرفز وبيقول ان الناس كلها بتتجاهله من ساعه ما وصلوا هنا، وفي الاخر بيجري وراه وبيقول مش فارق معاه. الثلاثه بيرجعوا لورا، ولما بيوصلوا بيشوفوا مي بتنادي على هانسو وبتساله لو كويس، لكنها بتصدم لما بتشوف التعبان عاضد دراع البطل وشكله فرطه كبيره، والبنت بتصرخ باسمه. الثلاثه اللي على السلالم بيتفرجوا عليه وهو في الموقف ده، ودراعه بيتصحك قدام عينيهم. كانج بيقول في نفسه انه اخر شويه وضيع وقت كتير. فجاه بيطلع السكينه الصغيره اللي معاه وبيهجم على بق التعبان. التعبان بيحس بألم فظيع وبيصرخ، وفي اللحظه دي بيسيب دراعه. هو بيقف قدام الوحش شايفه بيرتعش وبيتلوى من الالم، وبيقول لنفسه كويس انه قدر يضربه في 3 اماكن، وان التعبان سايب له عضه وحشه في دراعه، بس بما انه استعاد طاقته فجرحه هيلتئم قريبا. بعد كده بنعرف انه في المستقبل بعض الاجناس بقت تمتلك مقاومه وشفاء اسرع بسبب خصائصهم المتطوره، وده خلاهم عندهم مناعه ضد السموم. كمان استخدام القدرات والمهارات بقى اصعب، لكن بفضل سم الشلل اللي جاله وصل للمكان اللي هو فيه دلوقتي. التعبان خلاص بقى ممدد على الارض شبه مهزوم، وهو بيقول في نفسه دلوقتي الموضوع بقى اسهل بكتير. فجاه فريقه بيظهر في الخلفيه، والبنت بتساله وهو واقف قدامهم اذا كان كويس، وبتقرب ناحيته وهو باين عليه مستغرب انهم لسه هنا، بس البنت بتقول انها كانت قلقانه عليه وبتساله عن دراعه. بيرد عليها بانه مجرد خدش وانه خلاص بيلتئم فملهاش داعي تقلق. طيب مش مصدق ان كاي قادر يهزم التعبان الضخم ده لوحده، وهو واقف متجمد بيفكر انه كان عارف ان كاي قوي بس مش بالدرجه دي، وبيتساءل هل هيقدر يلحق بيه في يوم من الايام. هانسو بيوطي جنب التعبان وشكله متلخبط. البنت بتساله اذا كان في حاجه، وهو ماسك الرم بتاع التعبان وبيقول لنفسه ان ده اكيد المكافاه لان التعبان قوي جدا. بعدين بيقول في باله انها هتبقى مفيده لو عنده الرون السحري، وعشان كده مش هيقدر يفعلها دلوقتي. وفي اللحظه دي الولد الاشقر واقف بايده على صدره وبيقول انه شويه غيران، لكن كابي قاطع كلامه وبيقول انه مش هيستخدمها، وعارف انه يقدر يستخدم 7 قدرات بس، وفاهم ان الموضوع مش ممكن يستمر كده. سايانج جين بيتدخل في الكلام وبيقول اذا كان ممكن هو يستخدم الرون، وده بيخلي الاشقر متفاجئ. صاحبه تاي بيقول له انه مش هيقدر يتعامل
معاه، وان لو البطل هيديها لحد المفروض تكون ليه هو. المود الولد اللي دايما شكله حزين بيقول المتنمر انه عنده واحده فعلا. المتنمر بيتنرفز وبيقول له ازاي هيستخدمها هو كان مستخبي وراه من شويه. سايانج جين بيرد عليه وبيقول له انه لو عنده حاجه زي كده هيبقى الاقوى من الاشقر، وده بيزعل تل بيقول له انه لسه ما وصلش للقدر الكافي. كاب بيتفرج عليهم وهو بيتخانقوا وبيسالهم هما بيعملوا ايه، بيشرح لهم انه هيبيعها وبيعمل خصم 5% لاول حد يشتريها. لما سمعوا كده وقفوا عن الخناق. طيب بيساله اذا كان يقدر يدفع بالتقسيط، وهانسو بيرد عليه وبيقول له بس لو عنده ضامن علشان كده ممكن يساعدوا بعض. بعد شويه بيسالهم اذا كانوا قرروا. البنت بتقول انها تاخدها، والبطل في دماغه بيفكر انه من كتر الثقه اللي بينهم كان اكيد انها هتروح ليها. كمان لاحظ انها استهلكت رون سحري قبل كده وما كانش عندها حاجه تخبيها لانها كانت مكافاه بسبب هزيمه وحش، وده شيء عادي لان كل ما يكون عندك كروت اكتر في ايدك كل ما كانت فرصتك للبقاء افضل. وهي ماشيه ناحيته بتقول له انها عندها رون سرعه و3 رونات احساس و7 رونات قوه و7 رونات تحمل. الولد بيرد وبيقول لها انه عادها بخصم 5% فياخد منها بس 6 رونات قوه. البنت بتبتسم وبتقول له انه عادل جدا، لكن كابي يقول لها انها لو اتعودت تاخد حاجات ببلاش في المكان ده في يوم من الايام ممكن تموت. بيختم كلامه بانه مفيش حاجه اسمها صفقه ببلاش في العالم ده وكل حاجه ليها ثمن. وهو ماشي بعيد بيفكر ان من دلوقتي يامل انهم يبذلوا شويه مجهود. وهو ماشي جنب بعض الكريستالات بيفتكروا انه لما يكون في تعبان عنده قشور ده معناه ان في زوم قريب. بيشوف واحده منهم وبيقول انه محظوظ، بعدين بيكسر حته من الزوم ومن بعيد بيعتقد انه بيستخدم قوته الخارقه تاني. والولد الحزين بيسال اذا كانت فعلا خرمه وابره، والبنت بتفتكر انه رغم شكلها المعدني شكلها ناعم. فجاه البطل بيبعد بسرعه ويخرم قشور التعبان تاني. التانيين بيبصوا عليه باندهاش وبيسالوه ايه اللي ناوي يعمله المره دي. وفي الخلفيه طيب بيسالهم هم بيعملوا ايه باجزاء التعبان اللي على الارض. واحد من الفريق بيقول انه مش شكله كويس. طيب بيساله اذا كان هيعمل سم تاني، وكانج بيشرح له انه لا المره دي هيعمل حاجه مختلفه لان قشور التعبان قويه جدا بس مش قويه كفايه انها تتعمل سلاح، فمحتاجين يكونوا مبدعين. ده التوتوريال ال11 من 13 ل4 تركيبات من الاسلحه اللي ممكن تتعمل باستخدام الوحوش. اول حاجه البطل عنده مهاره باستخدام ابره كده صغيره، بس الابره دي ليها تاثير محدود يعني ممكن ما تسببش ضرر كبير زي النزيف مثلا، بس ميزتها انها بتخليك تعرف نقاط ضعف الاعداء بدقه اكبر. ولو البطل كان واثق من مهاراته وقدر يسيب النقاط المحدده بالابره فبيكون التاثير مثالي. الابره دي كان بيصنعها بايديه علشان ما عندوش اي خيار تاني، وده حتى كان بيقول ان طرف الابره كان باهت شويه فبدا يشحذها بالسكينه بسرعه وبيقول مبسوط انها محتاجه قدر معين من الطاقه علشان تكون فعاله. البطل شايف ان ده احسن سلاح ممكن يصنعه في البدايه مع ضيق الوقت اللي عنده، وبيقول ده اللي لازم يعمله علشان يكسر الدفاع بتاع الوحش اللي محتاج يهزمه علشان يحصل على قطعه مخفيه تانية. بعد ما خلص الابره بدا يلف القماش حوالين المقبض كده بفخر، وبيقول ان السلاح بقى قابل للاستخدام دلوقتي، لكنه شايف انه كان ممكن يعمل سلاح اقوى بس مع المواد اللي معاه ده كان احسن خيار. الشخصيه اللي معاه تاي وقف مذهول من اللي عمله البطل وقال له بيع السلاح ده، وقال له انه ممكن يديه كل الرونات بتاعته في مقابل السلاح ده. بس البطل كان فاهم الجهد اللي بذله في صنع السلاح ده وعلشان كده كان شايف انه يستحق اكتر من السلاح الحالي اللي مع تاي، لكن البطل قال انه مش هيقدر يصنع واحد تاني لانه استخدم كل المواد المتاحه. طيب في اللحظه دي بقى متضايق وحاسس ان البطل بيستخدم كل حاجه لصالحه. بعد شويه هم واقفين قدام محطه القطار. هنا تاي شايف ان المحطه دي هي المحطه النهائيه للمجموعه، خصوصا انها مضاءه ونظيفه، والبطل مبسوط وهادي رغم انه دايما بيكون جاهز للمعارك، فحاسس ان مفيش معارك تانية قدامهم وان اللي باقي هو انهم يستمتعوا بالمكافآت اللي هيلاقوها في المزاد الجاي. في اخر عربه القطار بدا الحوار بين المجموعه. كان في حد منهم بيسال البطل ليه بيحاول يركب لوحده، وهو رد عليهم وقال المكان ده لشخص واحد بس لازم تسيبوا القطار. هنا بقى حصل نقاش لان تاي مستغرب انه يحاول يركب لوحده وقال ازاي شايف ان ده حقك، احنا وصلنا هنا سوا كمجموعه. البطل بقى شافهم وسخر منهم وقال لهم فعلا مفيش قاعده بتقول لازم اركب لوحدي، ولو عايزين ممكن تخرجوا دلوقتي او نحلها بطريقه مش لطيفه. وضرب السلاح في الارض وجه نحوهم وقال لهم القرار بتاعكم ممكن تروحوا تشتكوا لو عايزين. وقتها تاي وقف مكانه وما كانش عارف يتصرف، فالبطل بص له بابتسامه غرور وبعدها القطار بدا يتحرك والمجموعه فضلت واقفه بره بتبص. تاي في اللحظه دي كان متضايق جدا وحاسس انه اتغدر بيهم، بيحاول يفكر ولو كانوا كلهم هاجموه كانوا ممكن يكسبوا ياخدوا الاسلحه بتاعته، لكنه استسلم لان البطل كان عنده نظره خوف، حس انه لو اتحرك خطوه كان ممكن يموت. وهنا اتاكد ان البطل ده خطير بجد. الوقت رجع لورا شويه. طيب يتذكر انه كان متردد يحارب ولو كانوا خسروا كان ممكن يعتذر، وكان عنده امل ان البطل مش هيقتلهم، بس لما بص البطل حس انه قادر على القتل بمنتهى البرود، وهنا عرف انه كان غلطان. في الحاضر طيب بيقول لنفسه ازاي كنت اتجمدت كده من مجرد نظر، والبنت اللي في المجموعه بتقول كان المفروض نسمع كلامه وما نصرش زياده، وبتقول لهم انها شايفه انهم وصلوا لغايه هنا بسببه وكان غلط انهم يستفزوه كده، بس طاي شايف ان ده ضعف منهم وان المفروض كانوا يستخدموا القوه للوصول لاهدافهم، وفي نفس الوقت شايف ان هدفه هو انه يبقى اقوى باي طريقه. البطل وهو في عربه القطار لوحده بدا يفكر في كل المعلومات اللي عنده، عرف ان القطار هيقف في 20 محطه وفي كل محطه ممكن يلاقي قطعه عشوائيه، اول ما تعدى المحطه مفيش رجوع، وهيكل القطار مصمم علشان يخلي الناس تتلخبط، وحتى لما يوصل لنهايه المحطات مفيش ضمان ان هيلاقي نتيجه كويسه، فقرر انه يكون حذر وبيفكر انه وصل لمحطه 12 ولغايه دلوقتي جمع 8 اسلحه من ضمنهم تاج لونه مخالب كاي وقفاز اورانغ المعدني، والاسلحه دي كلها يقدر يحصل عليها لو استخدم واحده من القطع المخفيه، وده يمكن السبب ان جوده تاج لونز عاليه جدا. التاج ده بيجمع بين الاحصائيات
الاحصائيات الحسيه اللي بتساعد على كشف نقاط ضعف الوحوش لفتره معينه، بس البطل بتاعنا اصلا يقدر يشوف نقاط ضعف كل الوحوش، فالسلاح ده ما يفيدهوش في حاجه. عنده اسلحه كفايه وعايز حاجه مختلفه، زي مثلا حاجه تزود قدرته على الحركه علشان يقدر يتحرك بسرعه اثناء القتال. فجاه سي بيلاحظ حاجه غريبه في الاثار العشوائيه اللي في المحطه، وبيكتشف انها سيجاره مانيك ماس. اتفاجئ انه ما كانش يعرف انها من ضمن الحاجات المتاحه، لما يحط واحده منها في بقه بترفع من وضع الرونات، وكل ما يكمل تدخين الوضع بيزيد اكتر، ولو خلص سيجاره واستنشق الدخان كل الرونات بتزيد بنسبه 20%، والتاثير ده بيستمر ل10 دقائق. بمجرد ما هانسو بيمسك السيجاره دي بيتحمس جدا وبيقرر انها انسب حاجه ليه في المرحله دي، وبيقول انها ملهاش لازمه بره منطقه المبتدئين، بس حاليا مفيش احسن من كده. وهو بيشوف علبه السجاير بتظهر له ذكريات عن واحده شهره كانت بتساله وهو بيدخن زي زمان، وبتقول له ان كل ما يدخن اكتر بيبقى شكله اكبر. البطل بشعره الطويل فضل ساكت وهو باص للست اللي لابسه زيه وبتفضل تعاتبه وبتقول ان السجاير مش ليه، وانه هيبهدل وشه الحلو لو كمل تدخين. بنرجع للواقع، كانغ بيقول ان المره دي هتكون مختلف. بعد شويه هانسو بيرجع المحطه، المكان اللي كان نازل منه من المترو، بيلاحظ ان مجموعته خلاص مشيت وهو بيتجول، بيحسب ان لسه قدامه 4 ايام على ظهور القطعه المخفيه الجايه. في خلال اليومين اللي جايين قدامه خيارين بس، يا يركز على الصيد وجمع الرونات او يحاول يكمل المهمات المتاحه بسرعه. وبيأكد ان مفيش سبب يخليه يفكر كتير، وبيبص للحله وبيقول انه خلاص خلص شويه مهمات من فتره، لكنه مش عارف هيحصل على ايه منها، وانه محتاج يركز على المهمات اللي فيها افضل المكافآت. من ضمن المهمات اللي فاضله في واحده مكافآتها كويسه وتخلص بسرعه، والجائزه عباره عن حجر الحكيم ومعاه ساحر خايب بيتبعه، لو خلصها كل احصائياته بتزيد 10 وبتعالج الجروح اللي ممكن تبقى قاتله. بيقتنع ان المكافاه دي مميزه ونادره جدا سواء في الفتره دي او بعدين في التجربه، وبيفتكر اصل المهمه المجنونه دي. اني ارين عضو في فرقه الموت اللي اتسحبت للمكان ده كمتطوعه من سجن، سمع ان الناس اللي كانت بتثق فيهم كانوا دايما معاها، ولكن لما كله بدا خانها وغضبها صح قوتها. لمده 7 ايام فضلت تقتل اي حد يقابلها من غير رحمه. بعد الحدث ده حاولت تنهي حياتها، وهنا كانت بدايه المهمه. فكر يطنش المهمه علشان متعارضه مع هدفه في انه ينقذ اي حد يقدر عليه، عارف ان المهمه قربت، فبيقرر يدور على المهمه اللي تاخد وقت اقل، وبيكتشف واحده مكافئتها حقيبه طعام الراجل الاناني، فبيقرر يخلص المهمه دي الاول. لكن قبل اي حاجه محتاج يتاكد ان عنده طاقه كفايه وناوي يركز على ده الليله دي. لما وصل لمطعم فاضي قعد يفكر لو كان المفروض ياكل الاول، وبعد فتره من الاكل بيشوف حفره في الارض وعارف مين عملها، وبيقول ان القمر هيطلع قريب، ومع كده عندهم الجرأه يعملوا كده، فمتحمس علشان يختبر شجاعتهم. في الوقت ده في نص المدينه مجموعه رجال قاعدين يعبوا حاجات، من بعيد بيراقبهم الفريق القديم مستغربين ازاي الناس دي قدرت تسرق كل حاجه. بنت بتشتكي انهم كانوا مستعجلين يهربوا وما قدرتش تنقذ حاجه، متسائله ان ازاي يسرقوا كل حاجه حتى منها. مي متوتره وبتقول ان المجموعه بتاعتها قويه بس في مشكله، وهانو لسه ما رجعش، فبيحذروا من انهم يتصرفوا بتهور. 2 شباب بيوشوشوا بعض وبيقولوا انهم عمرهم ما سمعوا مي تتكلم كتير كده. مي محتاره ومش مصدقه انهم لقوا السوبر ماركت وفكرت انها عندها وقت اكتر. مجموعه الحراميه بدات تسرع، وسون هو معاهم وبيشاور للشباب، والمجموعه بدات تلاحظ نظراتهم. الشاب الاشقر بيسال اذا كان لسه بيلوح لهم، وتاج بيقول انهم بيحاولوا يستفزوهم، وبيقول لهم ما يردوش ويكملوا ماشي. وهو ماشي بيقول لهم لازم يدوروا على امدادات تانية في مكان تاني، بس جواه متضايق ومستغرب ليه الواد ده بيشاور ليهم طول الوقت، وده مع انه كان بيعمل شغل كويس. لما بيرجع بالزمن تاد كان رايح لمجموعه حراميه وبيقول لهم انه طالما محتاجين اكل ممكن يجربوا محطه المترو، وبيظهر نفسه كخاين. والاشقر بيقول لهم هيوريهم الطريق للمحطه علشان ياخدوا كل حاجه. الخطه انه يخلي هانسو يقاتل المجموعه دي علشان الاكل ويطلب مساعدته لانهم كتير قوي، وسون هو بيساله ليه المفروض يثق فيه، فجاه بيقول اكيد بيخطط لحاجه. وهانسو الاشقر بيمسك الراجل من قميصه وبيقول له اتفضل معاه بانفعال. سون بيقول له انت ما تعرفش قد ايه اخويا ساعدك، لكن فجاه ايده بتقرب من وشه وبتنزل عليه بلكمه قويه تخليه يطير على الارض. والراجل اللي واخد ضربه ده واقف قدامه ساكت ومش فاهم هو بيعمل ايه، لكن الواد بيفضل يكمل وبيقول له فكر في الموضوع دي فرصه. والراجل اللي نزف من مناخيره مالوش غير انه يسمع. بنرجع للحاضر، ال5 متجمعين في بيته، والبنت شايفه هانسو وبتنادي عليه وبتقول له ريحني انك رجعت يا هانسو. حاسه براحه وسعاده ان هو رجع. الاشقر بيفكر وبيقول مفيش طريقه يعرفوا ان هو اللي عملها، وحتى لو عرفوا ممكن يلفق الحكايه. مي بتقول انها ورا جاسن ويونج وخدوا كل حاجه من المحل، وكانج بيقول انه عارف، وبعدين بيسالهم عن كميه الاكل اللي فضل معاهم. هي بترد انهم ما عندهمش كتير وحاولوا ياخدوا اكبر قدر ممكن. في النص تي بيقطع الكلام وبيقول ده خلاص دلوقتي ممكن نرجع نسرق منهم كل حاجه، وبيقول انه هيبقى صعب على هانسو انه يقدر يحاربهم لوحده. كاب بيرد وبيقول لهم طب ما ناكل الاول. الاشقر اتضايق وبيقول له انت بتتريق ولا ايه، وبيخبط الترابيزه وبيقول ده مش عادل، ازاي انت مش حاسس بالعار؟ الجماعه كانوا على وشك يموتوا علشان الاكل ده، فالاولى ان البطل يقدم حاجه مساويه لقيمته، بعدين يشد عليه ويقول له يلا قول حاجه، لو قدمت حاجه كويسه نفكر نرضى. البنت بتقول بقى لا احنا جبنا اكل لكل الناس، لكن هو بيسالها ليه بقى نديله الاكل ببلاش، الجماعه كانوا ممكن يموتوا علشانه لازم ندفع. وبيقول ان هانسو ما عملش حاجه، وساعات بيسمع مقوله ان مفيش حاجه اسمها صدقه. جيسن ويونج ساكتين، بس جيسن بيفكر ان لو عارف يجذب الناس ناحيته هيقدر يتخلص من الراجل ده، وبيبقى مستني يشوف هيفضل متكبر لحد فين. البطل بيرد وبيقول خساره مش هقدر اديك حاجه في المقابل، طب نقسمها ازاي؟ الاشقر بيرد وبيقول له اكيد عندك حاجات كتير قسمها مع الجماعه. في الخلفيه البنت الاشقراء بتساله هو بيتكلم عن ايه. دي بيقول كانج دخل مكانك السري ولازم يكون لها حاجه كويسه
هناك وبيقول له بابتسامه انه لازم يقسمها مع الجماعه علشان كلهم هيبقوا مسافرين سوا. الاشقر بيقعد يراقب بيتضايق وبيقول له ما تغيرش الموضوع. بيقوم من الكرسي وبيفكر انه مش واضح، بس ده طبيعي لانه شايف البطل كان يدي له، بس في الحقيقه ده مش المشكله، هو مش قاعد معه علشان يكون جنبهم لان اللي حواليه مش هيفرق معاه وبيسيبهم ويمشي. الاشقر بيساله هو رايح فين. كانج بيفكر في دماغه بيقول له جبته علشان اخطاء الماضي وعملت اللي اقدر عليه. فجاه بيفتكر تصرفات كانجا وبيقول لنفسه اصل الموضوع ده محرج قوي، وهو ماشي بيقول لهم اهتموا بنفسكم وخليكم في الظل. البنت ماي وجين بيقلقوا. البنت الشقراء بتتدخل وبتقول لهم ليه نتخانق، وصلنا لحد هنا من غير اي مشاكل، وتفكر للحظه وبتقول لهم ليه ما نرجعش نجيب هانسو تاني. لكن طيب بيقول لهم الراجل لو عايز يمشي ما فيش داعي نوقفه. وهو بيشوف البطل ماشي بيقول لنفسه فاضل مغرور لحد الاخر، وبيكمل وبيقول لهم لو ادينا له حاجه الراجل اللي بيتلاعب ده هيجي تاني مش محتاجينه. وبيسال ام بتعمل ايه وبيسالها هتجري ورا الراجل المجنون ده ولا ايه، وهي ماشيه ناحيه البطل وبتساله ممكن اجي معاك. هي منتظره رده بقلق، فهو بيرد وبيقول لها مش هقدر اخدك معايا، بس هي بتقول انها فاهمه. لكن كانج بيقول لها مره تانية قرارك تعملي اللي تحبيه. الرد ده بيخليها مبسوطه، بس في اللحظه دي حد بيقرب منهم وهو تود وبيقول لها لسه ما خدتيش الرمز بتاعك من سان جين. وفي دماغه بيقول مش هقدر اسيبها تمشي. سان جين بيتكلم وبيقول ان هو كمان قرر يروح معاهم. الاشقر بيتفاجئ وبيحط ايده على كتفه وبيساله انت متاكد من اللي بتقوله، وبيقول له انت ناسي ان ابويا هيرحمك. بيكمل وبيقول هو اصلا قبلك لما ما كنتش حاجه، نسيت كل ده. العاطفي بيساله ابوك هيعمل ايه. الاشقر بيرد وبيقول له احنا محبوسين هنا، هتقول لابوك ازاي. وبيختم كلامه وبيقول له ملوش لازمه نسمع كلام المتنمر زي الاول. سانج جين بيمشي وبيسيبه. الاشقر في حاله صدمه وغضب وبيصرخ وبيقول لهم خلاص امشوا الاكل بتاعكم من غير اي حاجه، فاكرين ان لو مشيتوا حاجه هتتغير. والغضب مليء وبيقول له في الاخر هترجعوا تترجوني. بعدين بفتره الثلاثه بيمشوا في الشوارع الفاضيه. سان جين بيسال كنا المفروض نجيب اكل اكتر. البنت بتوافق وكانج بيلاقي جاكيت وبيبدا يلبسه وبيقول لهم ما كانش فيه داعي للاكل ده كله. الكلام ده بيسيبهم محتارين، بس هو مبسوط بالجديد وبيقول لهم لازم نعمل حاجه. الكل كان متوتر ومش فاهمين الراجل ده بيفكر في ايه بالظبط، خاصه ان هانسو عنده القوه انه يعمل اللي هو عايزه، ولو سبب اي مشاكل الكل هيكون في ورطه كبيره. وفي نفس الوقت كان اكد انه عارف هو بيفكر في ايه، بس مش بيحكم عليه لانه شايف ان الامو ما يعرفش اي حاجه عن الكاميرا. وفجاه البطل نبههم ان الساعه قربت تكون 12 بالليل. البنوته رفعت عينيها للسماء وسالت يعني ايه الكلام ده، بس وهي بتبص لاحظت حاجه غريبه وشاورت وهي مستغربه وسالت لو في حاجه غلط في القمر. القمر في الاول كان شكله طبيعي لكن ظهر عين ضخمه جوه كانه كائن غريب. فالبنت اتصدمت وسالت بجد القمر فتح عينه. والسيانغ اللي قاعد جنبها اتخض هو كمان، سال ايه اللي بيحصل لانه لقى الاكل اللي كان بياكله اتحول لرمل فجاه من غير سبب. البنت قلت وراحت تفتح شنطتها علشان تتاكد من الاكل اللي معاهم، ولما فتحت الشنطه اكتشفت ان كل الاكل اللي جايبينه بقى رمل. الامو بقى قلقان وسال عن النور اللي بيشوفه فجاه، وطلع ان الناس كلهم بقوا بيبانوا كانهم بينوروا، وبيقول ان اماكنهم اللي كانوا مستخبيين فيها بقت مكشوفه. البنت سالت احنا كمان منورين. الامو قال احتمال ما يكونوش شايفين مين قريب منهم، لكنها اتصدمت لما لقت انهم بقوا بيشوفوا البشر اللي حواليهم حتى من ورا الجدران. وهنا بداوا يفهموا انهم بقوا مكشوفين وكل الناس ممكن تشوف بعض، وده ممكن يخليهم يضطروا يحاربوا بعض. سيانغ سال زعيم المجموعه لو كان عارف الموضوع ده، وكان ضحك وقال حتى مع وجود قوه خارقه وما كانش يعرف. لكن الامو كان حاسس ان رد فعل البطل مش طبيعي ومش رد حد ما كانش عارف حاجه. البشر بقى كل واحد بيتهم التاني بسرقه الاكل، وبداوا يهددوا بعض لدرجه ان في ناس كانوا مستعدين يقتلوا بعض. كان في وسط كل ده فكر مع نفسه وقال ان العالم ده بقى مكان بشع، وشرح ليهم السبب اللي خلاه يقول لهم ما ياخدوش كل الاكل اللي شافوه. قال ان طول ما القمر ده موجود في السماء فوقهم كل الاكل اللي معاهم هيختفي ويبقى رمل. في اللحظه دي هانسو بدا يمشي والامو ساله رايح فين، فرد عليه وقال له انه لازم يعمل اللي لازم يتعمل. في نفس الوقت المجموعه الثانيه كانت مصدومه برضه من اللي حصل. البنت الشقراء سالت احنا هنقدر نعمل ايه دلوقتي، ممكن ندور على اكل تاني في مكان تاني. رفيقها قال لها انهم خلاص اخدوا كل الاكل من المحل، والبنت فكرت ان الشخص الخبيث اللي معاهم كان عارف ان ده هيحصل فسالته بغضب البطل ضحك علينا ولا ايه. البنت الشقراء كانت خايفه ونادت على تونغ وقالت له يبص بره، في ناس كتير بينوروا بره هم نفسهم المتنمرين. وسون هو شايف ان تاي ضحك عليه وبدا يدور على المتنمر. من النافذه الشقراء قالت انهم مش هيقدروا يواجهوا المجموعه دي لوحدهم. فجاه صاحبتها قالت لهم انهم لازم يتبعوا هانس، قربت وجهها وسالت لو هم عايزين يرجعوا للمكان اللي سابهم في الاول، وهم واقفين كده مش هيحلوا حاجه. بعدين قالت لو مش لاقيينهم هنروح ورا هانس ونعرض عليه المساعده. ورفيقها وافق وقال انهم بالطريقه دي يقدروا يعملوا سلام مؤقت، رغم انه مش مبسوط، بس قال في الاخر ان الاتفاق ده يعتبر حل مؤقت على الاقل. في اللحظه اللي خرجوا فيها من المكان تي قال لهم يلتزموا بالهدوء ويتبعوا، لكن حاجه علقت في رجله واقع على الارض. حاول يشيلها لكنه اكتشف انها لازقه في رجله وهو واقع على الارض. طلب مساعده، فواحد من المجموعه جه وساله لو هيبقى كويسين ولا لا، وسحبوا الشقراء معاهم. قائد العصابه طلب منهم يقربوا وقال انه محتاج يتكلم معاهم شويه. في اللحظه دي الاثنين بقوا مرعوبين وجريوا بسرعه وسابوا الشقراء على الارض. قائد العصابه قرب قال لتاي انه لسه صغير على انه يتكلم بالطريقه دي، وشرح ان الحاجه اللي كانت ماسكه في تاي اسمها ورق اورن الطاير، وقال انه في الوقت اللي تاي كان بيخطط فيه هم كمان كانوا بيعملوا خطتهم. وقف القائد وقال كفايه كلام، وسال ليه بس ثلاثه من المجموعه موجودين وسالهم عن الباقي. فجاه جهز نفسه انه يدوس على المتنمر، وتاي كان مرعوب من الموقف، بس الراجل داس على الارض بقوه لدرجه انه كسرها. تونغ ارتعش وقال هقول لكم على كل حاجه. كان في راجل اصلع بيقول انه عارف مكان باقي الناس وبيتكلم عن شخص لازم ياخد حقه الاول قبل ما يمشوا. فجاه بيظهر سانج اللي كان جواه نار الانتقام وبيقول انه مش هيرتاح الا لما ياخد حقه. البطل الاشقر اللي متضايق بيقول لنفسه ان الامور كان ممكن تبقى مختلفه لو ما تسابش لوحده وبنظره شريره. الراجل قال له استعد
للضرب اللي هيجيلك. في نفس اللحظه بداوا يضربوا فيه ضرب جامد، بيفكر ان ازاي اتساب بالشكل ده، وبيقول في نفسه انه هيقتلهم هما الاثنين. في مكان تاني كان في اتنين مستغربين انهم شايفين اكله بتطبخ في حله كانهم في رحله تخييم. البنت اللي واقفه هناك قلقانه وبتقول لازم كانت تتوقع ان الاكل هيختفي، فجاه قربت وقالت انها وصلت في الوقت المناسب وعزمتهم ياكلوا مع بعض. البطل سمع الكلام وبدا يتحرك، وفي لحظه ضرب الارض بسلاحه وسبب حفره ضخمه. البنت اتصدمت وهو بيقول لها ببرود ما تعديش الخط ده. هي بترد عليه بتوتر وبتقول له انت ليه بتتصرف كده زي العيال الصغيره، ده غلطتك انت، وبسخريه بتساله ايه اللي هيحصل لو عديت الخط. الولد بيبتسم وبيقول لها انه لو حصل الامور هتبقى مش كويسه خالص بالنسبه ليهم. الولد التاني اللي كان ساكت طول الوقت بيقول ان القوه القليله اللي عنده بتقول له حاجات كتير. البطل كانج بيرد عليها بحسم، ايوه دلوقتي الموضوع هيبقى خطر، خصوصا مع وجود الاثنين هنا وهم لسه بيكملوا. اتفاجئوا ان جماعه الراجل اصلا وصلوا، والقائد بيتفرج عليهم بثقه وسايبهم في حالهم. البطل بيبص بجديه والبنت خايفه ومش عارفه ايه اللي هيعمله، لكنها متوقعه منه حاجه كبيره. دلوقتي بنرجع لجزء مهم في اللعبه دي، الوجبه الانانيه. علشان تحصل عليها لازم تطبخ وتاكل على قد ما تقدر تحت ضوء القمر. الشرط سهل لكن في شرط تاني اصعب، لازم تكون اناني وما تشاركش الاكل مع حد علشان تكون الوحيد اللي يحقق الهدف ده. وفي وسط ده كله لازم تفضل هادي. البطل كان بياكل لما حد قرب منه وطلع تايل اللي كان متبهدل ومضروب. البنت الشقراء سالته لو هو كويس، هو بيرد بعصبيه وبيشتم فيها وبيقول لها ازاي سابته كده، بس هي بترد عليه بهدوء انهم جم علشان يساعدوه. تايل في قمه غضبه وبيقول انها كذابه وانه كان ممكن يعمل حاجه لو ما جريتش هي شويه. وبيظهر راجل من الخلف بيحاول يهديه وبيحط ايده على كتفه وبيقول له ارتاح شويه. بعدين بيسال هانسو اذا كان عنده فكره عن اللحمه اللي بياكلها البطل. الراجل متلخبط وبيقول له ان اللحمه دي موجوده في كل حته. بيساله كمان لو هو مش عارف ايه هي اللحمه دي اصلا. كانج بيفكر انهم جربوا اللحمه قبل كده وان اللي اكلوها كانوا بيعانوا من الجفاف بسبب سميتها، لكن البطل كان بياكلها عادي زي شريحه لحمه طبيعيه. الراجل بيفكر وبيقول بانبهار ان كانج اكيد عارف ازاي ياكلها بامان. كانج بيرد عليه ببرود وبيقول له ان السر هو انك لازم تسلقها في دم عفريت. الراجل اصلا بيسكت فجاه ومستغرب ان كانج عنده القدرات دي. واحد من جماعه الصلح بيقول ان النهارده يوم مناسب علشان يواجهه. بيفكر ان كانج موهوب بس مش ناسي ان شاب صغير ولسه عنده عجز العدد في مواجهه المجموعه الكبيره. والتاني حاجه كانج ممكن يكون خبر القتال ضد الوحوش، بس ده مش معناه انه قادر على قتل الناس. في اللحظه دي تايل بيبص على كانج وبيقول انه لازم يروح يتغدى مع اصحابه. البنت الشقراء متوتره وبتساله ليه لازم يبقى اصحاب مع الولد الخبيث ده، بس تايل بيوافق وبيقول انه افضل ما يعملش مشاكل قدام الناس. في اللحظه دي هانسو قام وقف وتايل بيقول له بجديه انه لازم يكونوا محذرين. البنت بتزعله وبتحذره انه ما يعديش الخط ده، بس كانج قفل السكه وبدا يرفع سلاحه في مواجهه اللي قدامه. في نفس اللحظه كان بيسال نفسه لو ارس هيتضايق منه لو عمل كده. قبل ما تايل يفهم اللي بيحصل لقى نفسه واقع على الارض وبيصرخ من الالم، ولما اكتشف انه فقد رجله بقى بيصوت وبيقول ازاي كانج يقدر يعمل كده وبيشتمه وبيقول عليه مجنون. افراد الجماعه اللي معاه واقفين مصدومين من اللي حصل، وتايل بيعلن وبيقول ان كانج عمل كده كله علشان شويه لحم. في اللحظه دي في واحد مش مصدق وبيقول انهم لازم ياخدوا قرار دلوقتي لان كانج هيبقى اقوى واخطر عليهم لو استنوا. القائد الاصلع بيصرخ وبيامرهم يستعدوا للهجوم، وسانجو كمان بيقول انه لازم يواجهوه دلوقتي قبل ما يبقى اقوى. هو عارف ان معاهم اسلحه وكلهم واقفين تحت ضوء القمر، فحاسس ان كانج مش هيقدر يهرب. وسط كل ده البطل كان واقف بيتفرج بس وبيفتكر كلام ارس وكايلان اللي دايما كانوا بيتخانقوا رغم انهم كانوا حلفاء. ارس كان دايما بيقول لهانسو ما يعملش اعداء، بس كايلان كان شايف ان لو العدو قدامك لازم تكسره علشان ما يرجعش يؤذيك. كانج بيبتسم وبيفكر في الكلام ده. ارس اتفق مع الفلسفه دي ورفع ايده كده علشان يبين الثلاث رونات بتاعته، وفكر في الضغط لو هنعمل كده مش هيسيبوا حته فيهم سليم، لدرجه ان كل العصابه جريت عليهم وهم بيصرخوا عايزين يخلصوا عليه. لكن كانج شد ايده جامد وقفل كفه باحكام علشان يهاجم. فجاه استخدم قوه ضخمه خلت الارض تحت رجليه تتشق وانطلق بسرعه رهيبه ناحيه العصابه وبيقول انه هيجرب المكافاه بتاعه المهمه عليهم. سانجو اتلخبط جدا وهو شايف كانج بيجري كده مش قادر يفهم ازاي قدر يتحرك بسرعه بالطريقه دي. كانج وصل للشخص الاول وده كان متوقع انه هيتوجع، لكن مع اول ضربه منه الشخص ده طار في الهواء وكانج ما وقفش، اتحرك بسرعه ثانيه وبدا يضرب في واحد ورا الثاني. زعيم العصابه اللي كان اصلع كان واقف متفرج مرعوب مش قادر يصدق اللي بيحصل قدامه. كانج في اللحظه دي ركز عليه وقال انه هيجرب القوه بتاعته عليهم. زعيم بدا يحس بخوف اكبر واصبح في حاله من الشك وسال نفسه اذا كان كانج فعلا قدر يستوعب كل الرونات بتاعته. لكن الزعيم رغم خوفه طلب من رجاله انهم ما يهربوش وقال لهم انهم بس هيستخدموا ميزه العدد. لكن فجاه كانج ظهر قدامه وقال له بطريقه عصبيه انه لازم يفكر كويس قبل ما يقرر. الزعيم بدا يترجى فيه وقال انه مش هيقدر يعيش مع الحمل ده لو قتل حد، وقال انه اللي بيعمله ده هو قتل وان دي مش حاجه الطفل زي كانج هيقدر يتحملها. لكن كانج تجاهل كل الكلام ده وراح على طول وعمل عليه هجوم عنيف بالاسلحه بتاعته. الزعيم وقع على الارض بعد ما كانج ضربه ضربات متتاليه قويه جدا. كانج وقف فوق وبيبص له بنظره بارده وهو شايفه واقع على الارض. كل العصابه كانت مرميه على الارض مصابه اصابات بالغه، واللي كانت شعرها اشقر وصاحبتها كانوا واقفين متفرجين من هول المشهد. وكانج لسه ماسك سلاح ومغرس فيه واحد من الرجاله. سالهم وهو واقف انهم لو لسه عايزين يكملوا القتال ولا لا، لكن البنت والراجل فضلوا يتبادلوا نظرات خوف وفي الاخر قرروا يهربوا من غير ما يقولوا كلمه واحده. بعد المعركه كانج مشي ناحيه صاحبه وكمل اكل وكانه مفيش حاجه حصلت، بياكل في لحمه الوحش وبيفكر في دماغه انه مش هيديهم اكل. ميني قالت له في خجل ان مفيش حاجه. وبعدين هم اتجمعوا حوالين الجثث بتاعه العصابه. في اليوم التالي في المدينه كان الفجر بيبدا يطلع، لكن القمر اللي عليه العين لسه ظاهر في السماء. بعد كده العين دي بدات تقفل بسرعه لدرجه انها اتقفلت تمام. كانج وهو ماشي فكر في نفسه انه اكل كفايه
خلال 3 ايام تقريبا هو فشل في كل المهام اللي فيها ناس، لكن علشان اخد الحاجه دي كل حاجه بقت ناجحه لانها بتحمل اكل من ضوء القمر وبتخليه يفضل محفوظ في مكان خاص ممكن يخزن فيه اي حاجه. الحاجه دي ممكن تستخدم 5 مرات وتدي اكل يكفي لمده اسبوعين تقريبا، وهم ماشيين مفيش حد بيتكلم لحد ما البنت قالت له اذا كان كل شيء تمام، وقالت له ان هو ما قتلش العصابه، كان وقف وظفر بعمق، وقال لها انها ست وحشه. هي ردت عليه وقالت انها مش كده، هي بس كانت خايفه عليه. البنت كانت شاكه انه مفيش داعي للخوف من اللي حصل لان مفيش واحد من دول كان قادر على مواجهته، كانت فاكره انه مفيش داعي تشيل هم بقيتهم لان كانج ممكن يبقى اقوى من كده بكتير. لكن كانج فكر في نفسه وشاف ان مين اتعود كويس على المكان ده، وانه ممكن يكون هو كمان اتعود لو هدفه كان انه بس يقوى. لكن هو رجع للماضي علشان ينجح في حمايه اكبر عدد من البشر ويقلل المشاكل ويحاول يوحد الناس مع بعض. فكر في دماغه وقال ان اهم حاجه يوضع القوانين العالم ده، او القانون لازم يكون انه ما يقتلش اي بشر علشان ياخد روناتهم. هانسو ممكن يعمل كده، ياخد رونات من الناس، لكن لما يعمل كده مش هيقدر يوازن المساهمه بينهم. كانج عارف ان ده صعب دلوقتي، لكن لما يتفرض من شخص قوي هينجح، وقال ان تنظيف محدد ضروري بس في ناس كتير هتراقب كل حاجه، ومع ده مش قلقان لانه في الاخر هيلاقي حد هيكتشف الرونات دي. سانج جين قال انه هيوقف شويه، والبنت سالته عن ايه ده، هو مش عايز يكمل معاه. هو رد وقال انه ممكن يعمل اللي هو عايزه ويحترم الاختيارات الفرديه. وبعد ما سمع الجواب هو بدا يمشي بعيد، وسانج جين سال مني اذا كانت خايفه منه، وهي قالت ان مش خوف لكن لازم تكون حريصه علشان ما تتجاوزش الحدود. لكن فجاه قالت لو هي مشيت دلوقتي مش هتقدر ترجع تاني، وقالت انها تفضل معاه طالما هي قادره. كان سمع جوابها وقف شويه بص بارده وفكر في كده، وقال ان لو ده حصل يبقى يلا بينا نتحرك. بعد شويه بداوا ينزلوا في منطقه تحت الارض. اللي حصل كان تقيل على الجميع وكل حاجه كانت ماشيه بشكل معقد ومش متوقع. كان في شخص اسمه كان هانسو كان عنده جروح بسيطه، لكن الجروح دي كانت بتشفى بسرعه، وكان بيخطط انه لما يشفى تماما هيقتل الجميع ويروح ورا البطل اللي كان بينزف على الارض. كان مش فاهم ازاي الناس دي خصوصا سابوه كده لوحده، لكنه فجاه لما شاف شخص جاي ناحيته. الشخص ده كان سايانج جي واي، وكان تاي مش فاهم ليه قرب منه دلوقتي، لكن في نفس الوقت فكر انها ممكن تكون دي فرصه. بدا يساله يساعده يقوم، لكن سايانج كان في حاله غضب وقال له انت بتكلمني. وزي ما هو اتعود كان في شخص تاني جنبهم، واحد شاب بلوند، قال له في حد تاني هنا، وقال لهم انهم محتاجين يتعاونوا علشان دي كمان فرصه ليه علشان يبقى اقوى. في الخلفيه كان في راجل اصلع بيشتمهم، لكن تاي قال له انه خلاص قرب يموت. الشاب البلوند قال انهم يقتلوا الراجل الاصلع الاول، وهو بيقرب للسكين بحماس. تاي قال له انه عمل كويس وانه لو قتل الراجل ده هيدي نص المكافاه، لكن البلوند تساءل ليه ساينج جاي ناحيته. في اللحظه ساينج خطف البلوند من طوله، البلوند اتصدم وقال له انت بتعمل ايه، وقال له طيب في نفسه امتى ساينج يبقى قائد قوي. وده كان بدايه عوده التغيير في ساينج وهو ما كانش مستني. فجاه ضربه بالسكين، البلوند بدا يصرخ من الالم وكان بيشتمه، لكن ساينج كان ثابت على وجهه ومش بيهتم باي حاجه لدرجه انه قام وساب السكين على الارض. في الوقت ده بدا ساينج يتقيأ، بس فكر انه مفيش حاجه تخليه يضعف كده وضرب نفسه علشان يرجع لوعيه. اما البلوند كان طايح على الارض وكان بينظر للرمز اللي كان معاه وكان فاهم انه مش ليه. فجاه جري تجاه الراجل الاصلع اللي كان لسه بيترجاه علشان يعيش. الراجل قال له انهم يقدروا يتعاونوا مع بعض، لكن ساينج ما وقفش. فالراجل فضل يترجاه وقال له انهم ممكن يبقوا اقوى سوا. ساينج وهو ماشي فكر في نفسه انه خلاص هو مش عايز حمايه من حد، وكان نفسه يلاقي شجاع يقاتل جنب البطل بدل ما يكون خايف، وكان حاسس انه لو كان قوي من الاول ما كانش هيحصل كل ده. لكن دلوقتي هو قرر يثبت نفسه، قرر يلاقي قوته علشان يوصل للمستوى اللي هو عايزه. وفي مكان تاني في المدينه كانت مجموعه من الطيور السوداء بتطير، وفجاه هجمت مين؟ البنت. حاولت تاخد نفس عميق وبدات تستخدم قوتها وتطلق صرخه سونيك عاليه لدرجه ان الطيور وقعت من السماء. بعد كده شافت طائر ضخم جاي ناحيتها، بس كان بسرعه وشال سيفه وقطع الطائر الضخم في نص الطريق. مش مخلصين. كان مش ساعدها كمان، وقال ان الاستقلال والاعتماد على النفس مش معناه انك ما طلبتيش مساعده. مين كانت مش قادره تمسك نفسها وابتدت تحس انها مش لوحدها، لكن في نفس الوقت كانت مستغربه منه، وفي دماغها كانت بتقول لنفسها انها ما تقدرش تعتمد عليه كل مره. كان هو بيحلل حالته لاحظ ان طاقته ضعيفه شويه، وقرر ان افضل حاجه انه يخلي قواه متوازنه علشان يحافظ على قوته طول الوقت. الموقف كان صعب، لكن كان اكتشف ان مين محتاجه شويه تحسين في قواها البدنيه، وبدا يخطط يساعدها بشكل افضل. بعد ما عرفت مين من خلال النظام قرروا يرجعوا لنقطه البدايه، وفي الوقت ده جت اشاره بتقول لهم ان لو اتاخروا هيكون في عقاب. مين بدات تحس انها مش لوحدها، بدات تركز على كانغ اكتر، وفي الطريق كانت متوتره جدا لدرجه انها سالت كانغ لو كان ليه حبيبه. هو توتر برضه لكنه رد عليها بطريقه مبهمه وبيحاول يشير لها انه مش بيشيل منها اي حاجه، لكن مين فضلت خايفه من الاجابه. بعد لحظات من الصمت وصلوا المكان فيه ناس كتير، وكان كانغ حاسس ان في حاجه غريبه بتحصل. وفجاه ظهر الوحش الصغير وقال ان كل المسافرين وصلوا، وقال ان عنده خبرين حلوين. اولهم انهم لو عاشوا اكتر من 3 ايام هيخرجهم من هنا، وكان المفروض دي تكون فرحه للجميع، لكن كلهم فضلوا ساكتين. الوحش شعر بالاحراج وسالهم اين تصفيقهم، وبعدها بداوا يسقفوا ببطء. الشيطان بدا يتكلم وقال ان ده وقت المفاجآت وكل الناس لازم تنتبه. كان بيشاور باصبعه على القصر الكبير قدامهم، وقال ان المكان ده هو الاهم في الحدث وان ده المسبح السحر. البنت اللي معاه مستغربت وقالت مذبح، فشرح لها الشيطان وقال ان في كائن صغير جوه المسبح ده، كائن لطيف جدا وده منتظر الناس علشان يتغذى عليه. الكائن ده فتح ذراعيه وقال للناس لو شايفينه، وقال ان ده الوحش اكله اللحوم وانهم ما اكلوهوش طول اليوم. الناس اتصدموا من كلامه، وبعدين ضحك الشيطان وقال لهم ان الوحش ده مش قادر يستنى علشان يخرج يلعب شويه، واضاف وهو مبتسم ابتسامه شريره انه حتى لو المسبح شكله رهيب هو ضعيف وهيخرب لو الوحش ده خرج. وسالهم كام واحد هينجو لو الوحش
الوحش ده خرج. الناس بدأوا يبصوا حوالين بعض متسائلين اذا كانوا لازم يواجهوا الوحش لو المذبح اتكسر. الشيطان ضحك وقال لهم دي مش الاخبار الوحيده الجيده. بعد كده وضح لهم ان في طريقه علشان يخدروا الوحش، وده معناه انه مش هيهرب لو نام، وسالهم لو حد يعرف يعمل ايه علشان يخلوه ينام. الكل سكت. بعد شويه الشيطان قال الطريقه بسيطه جدا، كل اللي لازم تعملوه وضحوا ب5 اشخاص كل يوم. الكل اتفاجئ من الكلام ده. بعدها قال ان عندهم 3 ايام بس، يعني لازم يقدموا 5 ضحايا كل يوم لمده 3 ايام، يعني بعد 3 ايام 60 شخص هيبقوا لسه عايشين، وكل يوم هيضحوا ب5 والباقي هيتحولوا لعشاء الوحش. الشيطان سابهم يفضلوا يتخيلوا الوضع، ولما بداوا يتوتروا اكتر ظهر قدامهم صوره الوحش الثاني، وحش ضخم كان بياكل الناس حوالين بعض من غير رحمه. الشيطان قال لهم ان الصوره دي من منطقه ثانيه علشان يعرفوا ازاي الناس حاولوا يقتلوا الوحش ده وماتوا. الناس بداوا يصرخوا ويقولوا انهم مش قادرين يواجهوا الوحش ده، وانه مفيش قدامهم غير خيار واحد. حد من الناس رفع ايده وقال ازاي نختار الناس؟ الشيطان جاوبهم وقال مفيش حاجه لازم تتغير، لو عايزين نختار اعملوا لعبه حجر ورقه مقص او خلوا الناس يتقاتلوا علشان يختاروا، وده مش فارق. وضح لهم انهم لازم يقرروا بسرعه علشان يبقوا في امان لمده يوم كامل، وبعدها هيكون عندهم الساعه الثانيه علشان يختاروا الضحايا الجدد. الحاله بقت رعب وكل الناس بداوا يصرخوا وقالوا احنا هنموت. لكن في وسط الهلع كانت البنت بتبص على البطل وسالته انت شايف احنا نعمل ايه؟ هو قفل عينيه وقال اتضرر خلاص وقع. في الوقت ده في واحد من الناس اللي كان واقف معاهم اتكلم وقال احنا لازم نكون عادلين، واقترح انهم يسحبوا القرعه علشان يختاروا ال5 الاوائل وبعد كده يختاروا 5 تانيين. وفي اللحظه دي في واحد كان وراهم، وكانت البنت مستغربه وهو شاف مين اللي بيتكلم. كان سان جيون اللي اتسال ليه لازم نكون عادلين، وساله كمان مفيش حاجه لازم تكون عادله. وبعدين سال انتوا متخيلين اننا لازم نضحي بال5 الاول علشان نخلص؟ الراجل اللي كان بيقترح القرعه جاوب وقال انا مش متاكد من الحكايه دي، وكان وضع عليه القلق. لكن بعد كده سان جيون كشف خطته وقال انهم هيبداوا يحددوا مين الضعفاء ويدفعوهم للتضحيه، وقال هنضحي باضعف 5 ناس. الكل اتصدم من كلامه، لكن هو كان عنده ثقه كبيره وقال ان ده الحل الوحيد علشان ينجو. سان جيون كان شايف ان الناس دلوقتي بينتبهوا ليه اكتر رغم انه مش قوي زيهم، رغم انه ما عندوش قوه خارقه، لانه عنده فكره واضحه. كان عارف ان مفيش وقت لازم يضيعوه في التفكير، وان الناس لو حاولوا يقاوموا الوحش مع بعض هيخلصوا كلهم. لو كانوا عملوا كده كانوا هيبقوا اقوى بكتير. الراجل ده اتنرفز وطلب من الناس الترانيم بتاعتهم وقال انهم يقدروا يعملوا قرعه لو مش قادرين يقرروا. لكن في حد اتكلم وقال عليه انه اناني، وده شد انتباهه وراح زعق لهم وقال لهم ايه اللي قالوه. واحد ضخم شعره طويل قام وقال له ان الراجل الاصلع هو اول واحد هيترمي على المذبح لو كانوا هيتبعوا قاعده الضعيف اولا، وقال ليه لازم يديهم الترانيم بتاعتهم، وهو بيقول ان الفجوه بين المركز الاول والاخير ضخمه. وقعد يبص على الراجل الاصلع وقال له ان السبب انه عنده ترانيم قليله، وبعد كده ابتسم وقال بوضوح ان الراجل الاصلع ضعيف وانه هيحاول يهرب. الراجل الاصلع اتنرفز وسال مين هو علشان يتكلم كده، لكن الراجل الطويل الشعر حذره وقال له ما تظهرش مخالبك والا هكسر لك كل عظمه في جسمك. الراجل الاصلع بقى خايف وسال هل كل حاجه عنده بقت قوه فقط، وقال انه مش محترم كبرياء. وبعد كده سالهم لو مفيش ديمقراطيه ولا ايه. الراجل العضلي قرب منه وقال له صح، علشان كده لازم نعمل تصويت، وقال له انك اما هتسلم الترانيم علشان تعيش يوم تاني او تقدم نفسك كقربان، وكمان التصويت هيبقى سري. سال الراجل الكبير رايه، وكانج قرب من الراجل الاصلع وكان متوتر. الراجل الكبير قال ان كانج قوي جدا وقادر بسهوله ياخد الترانيم من الراجل العضلي. بعدين اقترح انهم يقتلوا بعض الاقوياء، لكن قبل ما يقدر يكمل جملته حد ضربه وقال له اذا كان عايز يموت. الراجل لابس طايل حمراء هو اللي ضربه، والراجل الكبير رد وقال انه مش عايز يموت علشان عنده عيله. بعد كده حد اقترح انهم يرموا الراجل الكبير اولا علشان لو الوحش ما اطمنش الكل هيموت. في اللحظه دي كان واقف بيتفرج على الفوضى اللي بتتساقط قدامه، وفكر في نفسه وقال انهم عمرهم ما هيتعلموا انهم يهربوا، قريبا هيحتاجوا يواجهوا المشكله دي. وفي وسط الشجار والصراخ هانسو نادى عليهم بهدوء ورفع ايده وقال انهم عندهم 5 اختيارات، واوضح لهم ترتيب الضعفاء. في الخلفيه حد قال ده مستحيل، وناس بدات تشتم وتلعن في كانج، وناس من الابطال ابتسموا بثقه. مر الوقت دلوقتي وبقى اقل من 30 دقيقه على بدايه الحدث. ميني كانت واقفه لوحدها قدام المذبح مش عارفه تعمل ايه. فجاه ظهر سانج جانج وقال لها لو هتتصرفي كده المفروض تيجي معاه. قال انه يمكن سي يسمح لها تروح معاه. ميني توردت وقالت له هل هو اصلا عارف شويه عن طريقه عمل هانسو؟ واس بقى متضايق من ردها ده. البنت اعترفت انها كانت عايزه تروح مع هانسو فعلا، بس مش هتقدر تمشي وراه على طول كده من غير هدف. في اللحظه دي اس حس انه هيتساب ورا مهما حصل، واسالها اذا كانت هتستناه، لكن هي ردت بسرعه وقالت لا، وقالت له ان البطل ده هيغضب منها لو عملت كده، وان ده مش هيكون مختلف عن الباقيين اللي بيعتمدوا على غيرهم. الناس كلها كانت بتفكر ومش عارفين هم هيتصرفوا ازاي بالنسبه للناس التانيه اللي مش هنا. وكان كابي يسالهم ايه اللي بيحصل معاهم، وقال انه مش فارق معاه لو كانوا بيرتاحوا، لكن دلوقتي لازم يواجهوا العواقب. وقال لهم انهم مش متاخرين علشان هم ضعفاء، ده بسبب ضعفهم هو اللي منعهم من اللحاق. سالهم لو هم بجد فاكرين انه هيقعد يمسك فيهم ويراعيهم. بعد كده قال لهم لو عايزين يعيشوا كل واحد فيهم لازم يديله 2 من الترانيم بتوعه، وقال مين ان ده كل اللي يقدر يقدمه ليها، وانها ممكن ترده لما يروحوا للصيد لمده 3 ايام. مد ايده وقال لها انهم يقدروا يعوضوها بعدها. دلوقتي ميني قالت ان هانسو دايما بيوفي بكلمته، وده معناه انه هيتصرف في كل حاجه لوحده، علشان كده لازم هي تستعجل وتلحق بيه. اس قال لها انها ممكن تيجي معاهم، وقال ان الباقيين هيحبوا وجودها في المجموعه. البنت ابتسمت وقالت له شكرا. هي بتقول ان الوقت مش مناسب علشان كده هتجاوب بعدين، وبتبدا تمشي بعيد عنه وهو بيشوفها. الشاب الكئيب بيفكر انه مفيش داعي يشوفها وهي بتقاتل علشان يعرف انها شايفاه اقوى من قبل، لكنه مش قادر يوقف نفسه. بيقول لنفسه انه لازم يثبت حاجه علشان لسه مش كويس كفايه، ولازم
يثبت قيمته. فجأة الراجل العضلي بينادي عليه وبيقول انهم محتاجين يتكلموا، وجهه كان جامد من غير تعبير، والسنغ بيساله عايز ايه. واحد من الرجال بيساله ليه سنغ متوتر كده، وبيقول ان مرقصه خجول شويه، وبيقدمه باسم بارك SLE. وبعدها بيوجه نظره وبيقول لو هو الزعيم بتاع المجموعه دي، وبيقترح انهم يتكلموا مع بعض. الكئيب بيسال عن العنوان ده وبيقول لهم انهم مش اكتر من اصدقاء، وان الناس اللي معاه مجرد متابعين ليه. بارك بيقول ان ده بالظبط هو اللي بيخلي الواحد يكون زعيم، وان سنغ لازم يكون عظيم علشان شايفين القوه اللي بقوا عليها، وده خلى سنغ يحس بالحرج شويه. بارك بيقول انه لاحظ ان سنغ عارف الراجل هانسو، وبارك عايز يساله شويه اسئله عن هانسو. الكئيب بيوافق انه يجاوب، وفي الوقت نفسه جوه المذبح كان بيلاحظ ان سم الثعبان ما ينفعش، وهيروح للسم اللي بيشيل الجسم بدلا منه. بيستخدم خرز الرياح علشان يعيد جزء من طاقته، بيحس انه مفيد ليه في الحاجه اللي اكتشفها وهو بيصطاد، وبيقول لنفسه انه لازم يستخدمه قبل ما تبدا المعركه. وهو نازل السلم بيفكر انه مستوياته مش سيئه، بس مش قريب كفايه علشان يقدر يقاتل الوحش ده لانه لسه مش قوي كفايه. طلع صندوق وبيقول انه بقاله وقت طويل جدا ما حسش بالشعور ده، وبيامل انه ما يندمش، وبيبدا يدخن مانيك ماست بقى قوي جدا بفضل العنصر ده مع ال60 رن الذي جمعهم قبل كده. وهو مركز بيفكر ان الرن المناسب لهذا العالم اتصنع دلوقتي، لانه لما الرن يتعدى ال100 الالوان بتبدا تندمج، وده بيخلي الرن يخضع لتحول. بيبدا من اللون الشفاف، بعدين الاحمر، وبعدين البرتقالي، واخيرا الاصفر. هو بيشوف ان ارقامه بدات تتغير، واللون بدا يطلع حتى لو الفرق صغير جدا، من 99.9% في الرونات ل1 من 100%. في الرونات الشفاف التحول بدا مع بدايه المعركه. كان بيشعر ان كلما كان المستوى اعلى كلما كان الفرق في القدرات اكبر. هو عارف ان الوحش ده مش هيظهر في اول مستوى في التمرين، لذا الرون الشفاف كافي علشان يتعامل معاه، وبالسيف في ايده بيقول ان جوهر التريل كافي علشان يسحق الوحش ده، وبيستعد للهجوم. بيجري الامام وبيقول ان في شخص واحد بس نجح في الحصول على العنصر المخفي ده من وقت ما وصل المكان الجهنمي ده. اول حاجه لاحظها هي ان كلما كان شيء مستحيل كلما كانت المكافاه اكبر. بيشحن من فوق علشان يضرب الوحش الضخم. فجاه ناس كتير بتبدا تعدي من البوابه وبيدخلوا المذبح. بارك واحد من القاده بيسال عن الجين، بيقول له يدخل بسرعه. بيبدا الجين يدخل المذبح وهو مبتسم. القائد الثاني بيساله لو ما كانش احسن يجيب صحابه معاه، فرد الجين انه هيبقى كويس لو عمل كده، وقال لهم يسرعوا يساعدوا هانسو في العالم ده في مهارات عرقيه، والوحوش من عرق الحيوانات اكله اللحوم بيولدوا بهذه المهارات. الوحوش دي بتستخدم مهارتين خاصتين. فجاه الوحش بيحاول يضرب البطل لكنه بينجح في تجنب الهجوم. قايم بيتوقع الهجوم التالي للوحش، وبيفكر ان اول مره عرقيه عند الوحش دي هي الخوف. الوحش بيجري اتجاهه بكل قوته، وكف الوحش الضخم بيقرب منه لكنه بيهرب تاني. وهو بيلاحظ ان الوحش ده بيشل فريسته باستخدام الخوف، وبيستعيد قوته عن طريق امتصاص ضحاياه وهو بيعرق. قايم بيقول لنفسه ان النمط ثابت، وده مطمنه لانه بعد ما الوحش بيسترجع قوته لو قدر يستخدم مستنقع سحب الدم هيسحب الدم من جسمه. بيقطع تفكيره وهجم الوحش تاني، ضرب الارض. كاين عارف انه مش قادر ينافسه بالقوه الخام لان الابره بتاعته هتعمل جرح صغير بس، لكنه عارف ان في طريقه تانية افضل. هو بيبص على الوحش الضخم المخيف، بيفهم ان افضل استراتيجيه انه يقيد حركته. الوحش بيستعد للهجوم تاني بسرعه. هانسو بيهرب وبيفكر انه لازم يخترق جلد الوحش. بيستعد للهجوم وبيوجه ضربه قويه في العصب المركزي للوحش وبيحقن السم. الضربه كانت قويه وبتسبب الم فظيع للوحش، والوحش بيصرخ من شده الالم. كاين بيفكر ان ده كفايه وبيبتسم ابتسامه وبيقول انه هيستنى لحد ما الوحش ما يقدرش يتحرك تاني. وبقى 12 دقيقه على الساعه. كورو بيستعد للهجوم تاني وبيطلق سلسله من الضربات السحريه بسيفه، لكن الوحش بيصدها. بعد الهجوم قايم بيخطو ورا بنظره شيطانيه، والوحش واقف مليان غضب، لكن البطل بيبقى هادي وبيراقب اللي بيشوفه. ده هو المهاره الفريده للخوف، ودي بتتاثر بالقوه العقليه والمقاومه السحريه مقارنه بالوحوش الثانيه اللي قابلها قاين قبل كده. الوحش ده في النهايه مجرد نكته. هانس واثق انه يقدر ينهيه، وهو كمان طور حواسه القويه من سنين القتال والتجارب. مهارات البقاء عنده حاده جدا. الوحش بيحاول يهاجمه تاني لكن هانسو بيتجنب الهجوم بسهوله. ولما كان صديقه قاين بيتكلم عن ان القتال مجرد مساله توقعات كان هانسو بيضحك عليه، لكن دلوقتي فاهم قصده. هو بقى قادر يتوقع الهجوم الجاي من الوحش، عارف هو هيتحرك فين. الوحش كان بيهاجم وهانسو كان بيقدر يتفادى ضرباته رغم انه كان قادر يتوقع الهجمات، بس هو بيعترف انه من غير ما يزود قوته وقدرته على التحمل ما كانش هيقدر لا يهاجم ولا يتفادى الهجوم ده. وبالنسبه له القتال جوه المذبح كان القرار الصح، خصوصا مع الوقت المحدود والموارد القليله. اما المجموعه الثانيه اللي بتراقب فابتدت تدرك ان البطل ده مش سهل زي ما كانوا فاكرين. الراجل اللي شعره طويل قال انه مش مصدق اللي بيشوف، بينما الزعيم ضحك وقال انه شايف كأن كانج مرتاح وراهم وبيشوفهم، وقالوا ان كانج ما كانش محتاج الرنز على ما يبدو انهم غالبا اتعرضوا للابتزاز. الزعيم قال لهم انهم مش بس يلتزموا بالخطه، وصديقه وافق وقال انهم ينزلوا بهدوم من بعيد. لكن فجاه جين صاح وقال انهم جايين علشان يساعدوا. البطل استغرب ونظر، لكن سانج جين استمر في النداء عليه وقال له استنى شويه. في الوقت اللي كان بارك بيساله بيعمل ايه وحاطط ايده على كتفه، بارك كان قلقان وقال له انهم اتفقوا ينزلوا بهدوء، لكن سانج جين رد وقال ان هانسو لازم يعرف انهم هنا. بارك بقى عصبي وقال له انهم لو فضلوا يصرخوا الوحش هيسمعهم. سانج جين كان هادي وقال انه اسف، لكن من تحت كان كانج متفاجئ بالتغيير اللي حصل للولد ده. واحد من الرجاله قال انه ممكن يكون في مشكله بسبب الولد ده، لكن اطمن وقال انهم بعد ما يتعاملوا مع الوحش هيتعاملوا مع الاثنين دول. في ذهنه فكر ان كانج مش مجرد انسان عادي، ده زي النمر اللي مرتاح ما بيهاجمش الا لو حس بحاجه. الراجل ده مش قادر ينسى اليوم اللي شافه فيه البطل بيحارب وحوش لوحده من غير ما يتردد. بعد تفكير بدا يحس ان كانج مش بس قوي لكن يبدو انه بيحب القتال. الراجل ده كان بياكد لنفسه انه مستحيل يسيب حد خطر زي كانج يفضل طليق، ولازم يتخلصوا منه ومن باقي الناس علشان يقدروا يسيطروا على المنطقه. ثم الراجل ده كسر
كسر الصمت وامر رجاله ينزلوا يشوفوا اللي بيحصل. وكان الوحش بدا يتحرك ببطء والرجاله كانوا قلقانين، لكن فجاه في حاجه شدت انتباههم، شايفين السلالم بتترعش وبعدين انفجار جاي من فوقهم. الكل بدا يصرخ ان كل حاجه هتنهار. الجميع بدا يقع في فزع على الارض. كان الراجل مش قادر يصدق اللي بيحصل، مش فاهم ازاي السلالم انهارت كده فجاه، وكان فاكر انهم اتكشفوا خلاص. في الوقت ده الوحش كان واقف قدامهم بيدور عليهم بنظره مليانه كراهيه، والمكان اللي كانوا فيه كان مختلف تماما عن الطابق اللي فوق. الناس كانوا متوترين بيشوفوا الوحش قدامهم. بارك كان بيفكر يحاول يهاجم بشكل مفاجئ، لكن فكر ان هانسو مش موجود. فجاه شاف البطل طالع قدامهم، والراجل طويل الشعر اتسال هو بيعمل ايه، وقال انهم مش المفروض يتعاملوا لوحدهم. الزعيم قال لهم مع بعض ممكن يخلصوا الموضوع بسرعه، لكن في لحظه كان بيفكر اذا كان البطل خلاص قرر ينسحب، لكن كانج ما ردش عليهم. قال لهم بغمزه انه كان هيساعدهم، لكن بسبب اللي حصل الوحش هيرجع قوته تاني، وقال لهم انهم مش هيقدروا يخلصوا من الوحوش دي، وانه كان يقدر يتفادى الهجمات لولا التشتيت ده. وبينما كانوا بيفكروا في الحل كان كانج داخل السلالم، وقال للراجل لو عايز يتصرف لوحده فليه يتصرف من تحت. الناس كانوا مستغربين وقالوا انه كان فعلا هيروح بعيد. بنفس الوقت كان الراجل الطويل الشعر بيتكلم وقال ان كانج نسي صاحبه. غاضبا قال انه لازم يستخدم الولد كطعم، وسال عن مكانه. فقال الولد انتوا بتدوروا على مين؟ وهو بيبتسم ابتسامه شريره فعله. الراجل فهم اخيرا ان ده كان السبب في صمته. الولد فهم ان هو اللي دمر السلالم عن عمد، وكان باصص عليه بنظره مليانه كره، وقال انه هينتقم منه ووعد انه هيقتله. جين قال له يخلص ويهاجم لانه مش فارقه معاه الوقت ولا حاجه، لان الوحش تحتهم مستنيهم يتجمدوا من الخوف علشان يهاجموا. الوحش كان بيلسع وبيبص عليهم بشهيه ومستمتع باللحظه دي. الراجل لاحظ ان الوحش مستمتع بيهم، بس القائد قال ان لو الوحش رجع له قوته البطل هيبقى في ورط، والراجل كان خايف جدا وقال ان لو البطل سابهم هتبقى الامور اسوء ليه. فكر انهم لازم يتعاونوا مع البطل علشان ينجحوا، لكن البطل كسر توقعاتهم وقال لهم انهم مش لازم يشيلوا هم الوحش او السلالم، وسالهم اذا كانوا مش جايين هنا علشان يضحوا بحياتهم. الراجل ما فهمش المقصد، والكل بدا يتوتر ويخاف، وفكروا في اللي قاله الشيطان الصغير عن التضحيه ب5 اشخاص يوميا، وانهم لازم يقدموا 5 ارواح علشان يشبهوا الوحش. الوحش كان فهمه قريب جدا منهم، وفجاه ابتلع الوحش المجموعه كلها، والبطل كان واقف بعيد وبص عليهم وهو بيقول انه دفع ضريبته للروح المضحيه. بعد كده بدا يمشي ناحيه المذبح، وامامه كان كانغ بيستغرب ويساله اللي عمل كده. هو كان عارف الخطه وشارك فيها علشان يجيب الناس دول، وقال له ان جين لازم يركز في كلماته، لكن الولد رد عليه وهو بيضحك وقال انه فاهم دلوقتي ازاي يبقى مفيد. بدا يضحك كانه مجنون وهو باصص له بنظره بارده، وقال له انه عارف ازاي يكون مفيد، وبعدين قلب وجهه وساله لو هيستخدمه. البطل بص عليه ببرود وساله كانغ ليه بيعمل كده، فرد عليه الولد وقال انه عارف ان هدف البطل مختلف عن اهداف البقيه، وكان ده سبب صمته. الولد كمل كلامه وقال ان البطل دايما شايف ابعد من اللي ظاهر قدام الناس، وبيتصرف بسرعه من غير تردد، رغم انه هاجمهم بقوه لكن في الاخر ما قتلش حد منهم. وكلهم فكروا في النهايه انه حتى لما ظهر المذبح ما كانش في اي حاجه تمنع البطل من قتلهم، لكن هو ما عملش كده. جين اعترف انه مش فاهم ليه البطل ما بيقتلش الناس. البطل فضل صامت وكان بيشوفهم، لكن جين فضل يلح عليه وقال انه هيكون جاهز يستخدمه لو احتاجه، وقال انه مستعد يلوث ايده بدل البطل، وعرض عليه انه ياخد مكانه على الاقل يمشي معاه. فرده ضحك البطل وقال له انه مش فاهم اللي هو بيعمله، واكد له ان الوضع ده كان معقد جدا. البطل قال انه في المره دي مفيش خيار تاني، وانه ده كان الحل الوحيد للتعامل مع البقيه. جين استمر في الاصرار وقال له ان المره الجايه مش هيسمح لحد يحصل له اي حاجه، ووعده انه هيكون الوضع مختلف، وقال انه هيحرص ان اي حد يقف في طريق البطل هيتشال علشان البطل يقدر يركز على هدفه. جين كان فاكر انه مع مرور الوقت لما البطل يقوى هو كمان هيقوى معاه لو مشي وراه. في دماغه كان جين قلقان انه البطل كشف هدفه الحقيقي مش هيبقى يمشي وراه تاني، وفجاه البطل نظر له نظره مشبوهه وساله لو الظروف اجبرته يبقى ورا، حتى لو وافق على الخطه هيتصرف ازاي. جين فكر في المثال اللي قدمه البطل وقال لو ده حصل هيكبر نفسه اكتر ويدور على كانغ تاني، وبعد ما قال كده البطل ضحك وقال له يروح تحت. جين اتصدم وساله البطل لسه رافضه، ورجع يلحقه وقال له انه هيكون له فرصه تانيه علشان يعوض اخطائه. البطل قال لجين انه مش عايز يفهمه غلط، وقال له انه يشوفه بكره الساعه 1 الظهر لان الوحش اللي تحتهم هيكون مش موجود. جين اتفاجئ، لكن البطل اكمل وقال له انه لازم يروح تحت ويجمع كل الارمودات لان هو اللي قتل 10 اشخاص دول، فجين هو اللي لازم ياخدهم. وهو ماشي قال له انهم هيتقابلوا تاني. جين فضل ساكت وهو بيشوفه رايح، وافكاره كلها مشوشه، مش عارف لو كان ده الاختيار الصح ولا لا. الوقت ده كان كانغ عارف انه في مرحله هتحتاج فيها جين في يوم من الايام. فكر في الوقت اللي قال انه لازم يرجع للماضي علشان ينقذ البشريه كلها، وذكرت له ان في ناس هيقفوا في طريقه انه هيحتاج حد يعاقبهم، يعني لازم يكون في نفاذ للعداله، او زي ما بيقولوا المنفذ للعداله. ده دور مهم جدا مش بس الاليس، لكن كل الملوك في عالمهم الملوك ما بيبقوش عايزين يتسخوا بايدهم، في حد تاني بيعمل الشغل ده ليهم علشان يساعدهم يحققوا اهدافهم. كان هانسو في البدايه مفكر انه يختار ارن علشان يعمل الدور ده، بس دلوقتي بيشوف انه ممكن يدي الفرصه لجين، لكن في نفس الوقت مش متاكد ازاي يقدر يثق فيه. فكر كمان في ان مع بدايه التمرين الثاني الكل هيتناثر في اماكن مختلفه، وفي اللحظه دي ممكن جين يتغير تفكيره، لكنه كان عارف انه لو جمع بعض الرونز واخد السمان عروض يمكن يكون في فايده لو جاب منفذ عداله قوي، وعايز يظل مركز على نفسه علشان لو فشل ده مفيش حاجه تانية يقدر يعملها دلوقتي. هو مركز في الوصول للقطعه الخفيه، قرر انه هيفعل كل اللي يقدر عليه علشان يخلص الموضوع ده. وهو بيشوف الشروط للقطعه الخفيه الثانيه اكتشف ان المهم هو انه قبل ما الوحش اكلت اللحوم يهدم المذبح بالكامل ويخرج لازم يتغلب عليه، لكن الشرط ده كان واضح انه شبه مستحيل يتنفذ. وفجاه ظهرت بوابه سحريه غريبه قدامه. لما دخل البوابه النظام قال له ان المهمه السريه انتهت. هانسو اتجه ناحيه جسم سحري متحمس يتعرف على اللي جواه. لما قرب منه حس بحاجه غريبه، وفعلا ده كان خاتم
ختمناها رمز ملك مصاصين الدماء. اتفاجئ وقال لنفسه انه يقدر يتخيل ازاي الملوك الصارمين حصلوا عليه، وده كان خاتم نورا في معايير متعدده لتصنيف انواع القطع السحريه، لكن اهم معيار هو اللون. القطعه العاديه مستحيل تكون اغلى من القطعه اللي لونها اعلى، رغم انه في استثناءات طبعا. وكمان زي ما المسافر بيتطور نوع الرون بتاعه، القطعه السحريه بتجمع الرون وبتغير لونها مع مرور الوقت. من بين كل القطع في قطعه واحده بارده وهي سلسله الارقام، تحديدا الرقم 9 خاتم نيما كليمنت. رغم القطعه دي كانت بتظهر كده، السلسله دي مش معناها ان في قطعه واحده بس. في الماضي كليمنت كان الوحيد اللي معاه القطعه دي، علشان كده ليها اهميه رمزيه، ومن خلالها نشأت 8 سلطات، عدد لا حصر له من الناس اتقتلوا بسببها. هانسو مش قادر يصدق انه بيمسك قطعه زي دي بين ايديه، وهو بيشيل القطعه دي ابتسم لانه عارف قيمتها. زي ما هو عارف الحصول عليها كان صعب جدا، وعارف انها مش مجرد حاجه عشوائيه تخلص منها بسهوله، بس لسه مصدوم انه اكتشف انها من سلسله الارقام دي، يعني خاتم نورا او قطعه عديم اللون. والنظام قال له انها تقدر تفتح سلطه من ال7 سلطات، لكن بما انها عديمه اللون يقدر يفتح واحده منهم بس. النظام قال له ان سلطه التدمير هي المتاحه حاليا. القدره دي بتقدر توقف القدرات الفرديه سواء كانت مهارات او صفات، بما فيها القدرات السلبيه. علشان تقدر تستخدمها لازم تلامس خصمك مباشره، وبعد فتره التاثير هيقف لو وصل للوقت المحدد. هانسو كان فاكر ان القدره دي تقدر تبطل قدرات الاعداء على حسب ارادته، وده شيء قوي جدا، لكنه برضه عارف انه علشان يستخدم القدره دي باقصى طاقتها لازم تكون عنده احصائيات تتناسب مع الرون العديم اللون. فكر في الموضوع ده وحس انه لازم يجمع رمز سحريه كتير في الفتره الجايه. بعدها خرج من البوابه السحريه بره المذبح وبدا يمشي في الطريق، وفجاه سمع حد بيناديه من بعيد. كان مين؟ اللي لما سمعت انه قتل وحش اكله اللحوم فرحت جدا، لكن فرحتها ما كملتش. لقيت ظل ضخم طالع في السماء، الوقت خلص والمذبح اختفى. هانسو ابتسم وقال لها انه وعدها انه يخلص على الوحش ده. مين كانت محبطه، لسه عايزه تعبر عن شعورها بطريقه محيره، وده خلاها تشعر بالاحراج. قررت انها تطلب من جين انه يمشي معاها في الطريق تاني، وقالت له انها مش حاسه انها مؤهله تكون معاه دلوقتي. لما حواليه كانت دايما بتعتمد عليه بشكل كبير مبتسمه، وقالت له لحسن الحظ ان جين وافق يروح معاها، واكدت كمان ان جين قال لها انها هتكون مرحب بيها في الفريق وان الجميع هيتقبلها. المشهد ده كله بيبدا لما كانوا بيقرر انهم يبقوا مع بعض لحد ما يلاقوا طريقهم، بعد ما ميني قالت انهم لازم يفرقوا علشان كل واحد فيهم ليه طريقه. هو بيشوف ان القرار ده هو الصح، بس هو كمان فاهم ان ميني كانت شايفه الموضوع من وجهه نظره بس، وده مقبول. فبيقول لها ان القرار ده كان صح وبيمشي بعيد عنها. لكن بعد شويه ميني بتناديه علشان يستنى، وبتقول له ان المره الجايه لما يقابلوا بعض مش هتخلي الفرصه تفوت بسهوله. وهي مبتسمه بتقول له انهم هيتقابلوا تاني، وكان بيرد عليها ومبتسم برضه انه فعلا هيتقابلوا تاني. بعد كده هو بينادي على جين وبيفتكر لما ايمو قال كان بيقول له لو جين جاد له ياخد فرصه مع جين في الموضوع. القرار ليه. جين كان متحمس جدا من كلامه. اسبوع مر على الحكايه والشياطين كانوا جمعوا الناجين مع بعضهم، وبعد ما جمعهم بيقول لهم انه خلاص ما فيش وقت، والتحدي التاني على وشك يبدا. وهو بيضحك بابتسامه شيطانيه بيقول انه في ناس اكتر مما كان متوقع. وبعد ما ضرب اصبعه الارض بدات تتوهج من تحتهم، والناس ما فيش حد فاهم ايه اللي بيحصل. في وسط الحيره دي واحده من البنات كانت ماسكه في والدها وخايفه، وهانسو البطل بتاعنا كان هادي جدا عارف هو رايح فين، وكان فاهم ان التحدي التاني بدا بالفعل. في مكان تاني الناس اتحولوا فجاه لمكان غريب كانوا مش عارفين هم فين، وكل واحد منهم مش فاهم اللي بيحصل. بعد شويه الشيطان الديابلوس ظهر وقال لهم انهم لازم يظبطوا عددهم علشان النظام بيقول لهم ان كل مجموعه يدخلوا التحدي لازم يكون فيها 7 افراد بس، وبيحذرهم ان مفيش غرفه فيها اكتر من 7 افراد. واحد من الناجين بيحاول يفهم اكتر وبيسال عن معنى الكلمه. النظام بيقول انهم لازم يختاروا ضبط العدد مين هيغادر علشان ده قانون من قوانين التحدي. الجو كان مشحون بالقلق، وواحد من الناجين فكر في نفسه انهم كانوا ماشيين في التحدي بسهوله لحد دلوقتي، وده كان غريب. واحده من النساء بتقول لهم انهم لازم يقرروا مين هيمشي، وبتقترح ان كل واحد يعرف عن نفسه ويقول ليه المفروض يفضل في المجموعه. واحد من الرجال متفخر جدا بيطلع وبيقول ان هو الاقوى، وبيزعم ان مفيش حد في الغرفه دي ممكن يهزمه. الكل بص عليه، وهانسو لاحظ انه بيستخدم اركيو واحد، وهي قدره سحريه بتقوي مهاراته وتحسن سلاحه، لكن هانسو عارف ان مهارته مش هتدوم طويلا. وفي اللحظه دي الراجل ده قدم نفسه وقال انه عنده قدره شفاء في دراعه، واحد تاني بيقدم نفسه وقال انه خبير قتال. وفي الوقت ده بدا يظهر التوتر بين الناجين، خصوصا لما واحده من النساء بدات تقترب من الراجل التاني وهو كان مرتبك، وحذرها انها تندم لو قربت منه. لكن فجاه جيم اللي كانت بتتحرك استخدمت قدرتها وطبعت ضربتها في ظهره. الكل اندهش، وجيم ابتسم وقالت ان الحظ كان معاه، وانها مش متاكده كانت هتكسب المكان ده ولا لا، لكن دلوقتي هي هتاخده. هانسو كان بيشوف كل ده بعينين هاديتين، وفاهم ان الناس اللي ماتت في التحديات اللي فاتت دلوقتي موجودين تاني، وده يغير مجرى الاحداث، وكان عارف ان كل ده هيخلي الامور تسير في اتجاه مختلف. الشيطان ديابلوس ظهر تاني وقال ان الغرفه دي خلصت بسرعه من اي غرفه تانيه، وكان الوقت لشرح التحدي. كمان بدا يوريهم طريق الصعود، وقال لهم ان مهمتهم ببساطه هي انهم يتسلقوا الطريق ده لمده 3 شهور لحد ما يوصلوا البركان في نص الطابق الثاني، وبعد ما يخلصوا التحدي ده هيفتح لهم كل ابواب العالم الجديد من المغامرات. وبعد ما الشيطان اختفى الناس بداوا يمشوا، وهانسو كان قدامهم بيقود الطريق. في وسط الطريق بدا واحد من الرجال يحاول يشجعهم انهم يمشوا مع بعض وانهم يتعاونوا، لكن فجاه واحد من الناجين لاحظ حاجه غريبه. لما كان يبص وراه لقى ان الجسر بيقع وراهم على طول. بداوا يجروا في حياتهم، وبعد هروب سريع وصلوا الارض الصلبه منهكين. في اللحظه دي الشيطان ظهر تاني وضحك. القتال مش بينتهي والكل بيحاول يركز، لكن في حاجه غريبه. الديمون لما قال لهم ان الجزء السفلي من جزيره كل هيقع مع الوقت، وده يعني ان الجسور هتقع اسرع من المتوقع. كان المفروض يقول كده من البدايه. الكل بدا يشتكي ويشعر انهم كانوا محتاجين المعلومه دي من الاول علشان يبقوا جاهزين. من بعيد المحارب كان بيسال البطل رايح فين، وبصوت معصب بيشتم هانسو وبيقول عليه انه انطوائي. لكن المجنونه جيم اقترحت
اقترحت انهم يتبعوا هانسو لانها شايفه انه واثق في نفسه وعلى الاغلب عارف هو رايح فين، فالجميع قرروا يتبعوه. مشوا في غابه كثيفه لساعه وساعتين وكلهم خلاص بداوا يملوا. المحارب بيشتكي وبيقول احنا مش لاقيين جسور لحد دلوقتي، رايحين فين بالظبط؟ وقعد يزن عليهم علشان يحددوا وجهتهم وكان واضح انه زي من المشي بلا هدف. وفي وسط الطريق المحارب لاحظ ان هانسو بياكل حاجه وقال له ايه ده؟ فرد عليه هانسو وقال له انها لحاء بلوط ده بيشفي السموم. فالمحارب مستغرب وساله ليه تحتاج السم ده؟ وفجاه ظهر ثعبان عملاق. هانسو كان سريع ورد فعله سريع، امسك المحارب من قميصه ورماه على الارض علشان ينقذه من ضربه الثعبان. هانسو بعد ما رمى المحارب بدا يهاجم الثعبان بحرفيه وقال عنه انه كان عنيد. الثعبان ده اسمه الثعبان الروني واللي ليه طباع متقلبه حسب الرون اللي على راسه، لكنه مش ثابت في سلوكه، يعني اوقات بيهاجم بعنف واوقات تانية ممكن يبقى هادي. المحارب كان مش فاهم الوضع تماما لانه مش قادر يلاقي فرصه للهجوم. فكر في حاجه كان سمعها عن طريق هزيمه الثعبان ده، ولكن مهما جربوا الموقف ما كانش بيجدي نفع. بدا يزعل ولف على عيلته اللي مختبئه ورا منه وقال لهم ايه الحكايه؟ ليه مش بتساعده؟ الاب كان مرعوب وقال لازم احمي عيلتي الاول، وده خلى المحارب يتعصب اكتر ويقول له الاسره مالهاش علاقه بالقتال، مش فاهم ليه بتهربوا. بعدها المحارب وجه كلامه المستشار السحر اللي كان لابس نظارات وقال له انت عندك اي عذر؟ المستشار عدل نظارته وقال له بابتسامه شيطانيه انا مش قادر اخاطر في المعركه لانه اتضررت، مش هقدر اشفيكم بعد كده. وكان واضح ان المستشار ده هو المعالج الوحيد في الفريق. المحارب في الاول استغرب لكن بعدين فهم انه منطقي لان المستشار ده مش ممكن يقاتل لو هيتاذي لانه مش هيقدر يعالج الباقي. لكن فجاه هانسو بدا يتكلم مع شخص من جهازه وقال له انت شايف المجموعه الجديده دي ازاي؟ الشخص اللي على الخط الثاني قال له مش وحشه، وفي شخص من فريق الانقاذ من الطابق اللي فوق بيحتاج يجيب ناس معاه علشان يكبر الفريق. هانسو فكر وقال مين فيهم ينفع للانضمام، وفجاه فكر في جيم المجنونه وهانسو اللي عنده قوه خارقه والمستشار اللي بيشفي بالاضافه للعائله المزعجه اللي مش بتساعد في القتال. وقال لازم نعيش اولا وبعدين هنشوف نعمل ايه. وقال وداعا للشخص اللي في الخط الثاني. وفي الوقت ده البطل واقف بيشوف المحارب وهو مش قادر يفهم ليه في شخص زي هانسو ظهر بالقدرات دي من بدري. وقال في نفسه في حاجه غلط هنا، لو عايز تنافس مع الملوك لازم تبدا تجيب معاك ناس زي كده علشان تكون قوي بما فيه الكفايه وتقدر تكسب انتباه الناس. وبعد شويه بداوا يخلصوا على كل الافاعي والوحوش الرونيه اللي في المكان. بقى في سؤال في بال البطل، هل ده معناه انهم خلاص خرجوا من المنطقه؟ لان القتلى بداوا يقلوا بشكل ملحوظ، فبقى واضح انه خلاص قدروا قربوا يوصلوا عش الافعى الرونيه المتحوره. الافعى دي اكبر من اي حاجه شافوها قبل كده وجلدها مختلف، ودي افعى بتاكل الروم بينما الكل مش عارف يواجهها. كان في شخص وراهم بيقول هل لازم نواجه الافعى دي ولا نقدر نتجنبها؟ القصه دلوقتي على وشك تكشف عن اشياء اكبر واخطر. هانسو قال لو هو عايز يمشي كده فممكن يمشي ومحدش فارق معاه. الراجل بيقول انه مش عارف يقول ايه وانهم لازم يمشوا كجماعه قدام كان. بعد كده قال ان الراجل فهم غلط وقال انهم مش هيمشوا مع بعض كجماعه، هو بس بيقول انهم ماشيين في نفس الاتجاه لكن خلاص قرب وقت انفصالهم. البنت قالت مفيش حاجه تعملها والراجل بقى في حاله يأس وسال مين هيتقاتل كده. جيم ابتسم وقال انهم مش هيقدروا يجبروا الولد انه يفضل مع الجماعه وسال لو كان هيتراجع هو كمان، بس الجواب ده صدمه. بعد كده قال لهم يكلموا المقاتل كان مهتم بقرار كان وكان فاهم ان البطل عنيد بس مش قادر يسيبه كده. الطبيب ساله ليه واقف وقال له لو بيفكر يجمع الولد مع الجماعه يبقى انسى الموضوع ده. وهو بياخد نفس عميق قال ان طول الوقت كان هو الوحيد اللي مفيش حد عالجه وان الناس زي البطل مش بيسمعوا كلام حد. ولما حلل الوضع فهم انه مش من النوع اللي هيعيش كتير وبيقول انه للاسف على شخص موهوب كده لكن مفيش حل تاني غير انهم يقاتلوا مع البطل. وبينما هم بيقاتلوا الافعى الضخمه حاولت تضربه وهو حاول يتفادى الهجوم لكن لما كان بيشيل الحجره الخاصه بالرشاقه الهجوم حصل بسرعه. هو بيهاجم الكائن بقوه عارف ان الافعى دي اقوى واسرع من الافعى المتقشره اللي واجهها في التمرين السابق لكن لسه مش في مستوى الوحش المفترس. وهو بيحلل المعركه فهم ان الافعى لما يضربها هي بتتحول لحاله مقاومه بتضعف الضرر وفاهم انه لو خد وقت اطول مش هيكون في وضع صعب لكن هتكون مشكله التعامل مع الوضع ده. قال ان القضاء على الكائن ده هيكون سهل لانه لو ركز على الاشجار في وسط المكان اللي شكلها عش هيخلي الافعى تسيب دفاعاتها الطبيعيه علشان تحمي العش. ركض ناحيتها وركز في الهجوم على العش لكنه فجاه توقف وهاجم الافعى الضخمه بعده ضربات بابره. سعيد بيقول انه مسكها اسرع مما كان يتوقع. المكافاه كانت بيضه الافعى اكله الرون. البيضه كانت بتبدا تفقس في ايده وهو ماسك البيضه والافعى الصغيره طلعت منهم اللي بتاكل الرون وتلفظه على طول. الغريب ان الافعى الصغيره بتاكل 3 رون عشوائيين وتلفظ 2 منهم. بيتم اختيارهم من صاحبها وبيقول انه يقدر يجيب كل الرونات اللي عايزها لكن الاهم ليه هو الحصول على الرونات اللي هو محتاجها. فهم انه في الوقت الحالي لازم يركز على زياده مقاومته السحريه والجسديه وقال للافعى الصغيره انها تريح دلوقتي وبكده هو حقق هدفه وقريب هيسيب المكان ده. الطفل سال ابوه رايحين فين وهو قال له ما يبقاش فيه دوشه وبص على الخريطه اكتشف ان الخريطه مش موضحه الهياكل بشكل دقيق وانهم مش هيقدروا يتحركوا لو ما كانوش عارفين فين الاماكن الامنه. كان بيفكر في المكان اللي هيتواجدوا فيه على الجزيره وهو غضبان لو كان لسه متخلى عنهم باقي المجموعه. مراته قالت انها سمعت حاجه جايه من الشجيرات وهو متوتر مد ايده وسال هل ده وحش او شخص تاني لكن اللي طلع من الشجره كان غانسو. الراجل قاعد على انه سال عن عيلته وقال ايه العيله دي بتعمل في المكان ده وبيسال عن البطل بيقول له انت اكلت الوحوش اللي كانت رايحه تقتله. البطل جاوب بسرعه وقال انه قتل وحش. الراجل استغرب وقال له هل فعلا قتلته ورجعت بكده وجسمك ما فيهوش غير خدوش؟ ده ما فاتش وقت طويل من لما اتفرقنا. بعدها البطل سال عن باقي المجموعه واين هم فابتدى يحكي القصه ويقول ان عيلته اتخلت عنهم وتركوهم لوحدهم. الراجل قال انهم كانوا خايفين من انهم يتفرقوا لان ده كان هيبقى خطر عليهم لكنه كان بيحاول يقنع القائد انهم ما يبعدوش عن بعض لكن القائد كان شايف ان خطه الراجل دي مجرد وسيله للراحه وانهم هم اللي هيشتغلوا لوحدهم. الراجل قال انه بعد ما حصل كده اتفاجئوا انهم حتى قفلوا الطريق علشان ما يقدروش يتبعوهم وكانوا بيشتموا فيهم وكانهم مش مهمين.
مين. بعدين الراجل سال ابن هانس رايح فين، والابن رد وقال لهم انهم لازم يمشوا بسرعه علشان خاطر فات عليهم وقت كتير. الزوجه قالت للراجل انهم لازم يتحركوا، فبدات العيله تمشي ورا البطل. البطل استغرب وسالهم انتوا بتعملوا ايه، والراجل رد وقال له انك انت اللي قلت انك مش هتكون معانا، وان العيله دي مجرد بتعمل الطريق بتاعها لوحدها. الراجل كمل وقال انتوا لو عايزين تمشوا معانا خليكم معانا وانا هقاتل لوحدي. وبعد شويه البطل كان بيقضي على الوحوش البريه، وقال ان ده كان صعب لكن بسبب ده قدر يحسن قدراته بشكل رهيب. بعد كده حط الحياه الصغيره بتاعته على الارض علشان تاكل الرون، وقال ان القرار كان صح انه يركز على تقويه مقاومته في البدايه. الحياه كانت بتاكل رون وبيلاحظ ان قدراته بتتحسن بشكل ملحوظ وخاصه مقاومته. البطل كان بيفكر في سكينه وهو شاكك لو ممكن يطبخ حاجه من الوحوش اللي قتلها. البنت كانت متحمسه جدا وبتشوف ان البطل بيبقى اقوى وده حاجه رهيبه. هي كانت عايزه تشارك في القتال لكن ابوها قال لها مفيش لزوم، وان مجرد انهم مع بعض ده كفايه، وانهم محتاجين يلاقوا مكان امن علشان يقعدوا فيه. وبعد كده قرروا يمشوا ورا البطل وكلهم كانوا بيجروا وراه، والبنت كانت مش فاهمه رايح فين لحد ما لاحظت انه دخل النفق وكلهم كانوا بيتبعوه، لكن كانوا شويه خايفين لحد ما شافوا ناس ثانيه جوه النفق. والراجل اتفاجئ لما وصلوا المكان ده وقال انهم وصلوا بدون مشاكل وانهم لسه احياء ودي حاجه كويسه. بعد ما وصلوا شافوا ان في واحد من الرجال هناك اتفاجئ لما شاف البطل جاي وهو ما فيهوش اصابات. بعد كده الشيطان الصغير قرب من الراجل وقال له انهم بيعملوا ضجه كبيره رغم انهم وصلوا متاخر، وبعدين قال انه هيكسر الباب لانهم اخر ناس وصلوا. قفل الباب بسرعه جدا وده خلاهم يخافوا. الشخص ده وهو بيبتسم ابتسامه شيطانيه قال ان الحدث الكبير هيبدا دلوقتي، وقال لهم اهلا بيكم في الطبقه الاولى من الطابق الاول، واكد ان 75 شخص بس لسه موجودين، وقال ان ده شيء كويس انهم ما فقدوش ناس كتير. بعد كده قال ان الحدث ده مميز وانه معركه علشان التوكنز. شاشه النظام ظهرت قدام المشاركين والشيطان الصغير شرح لهم انهم محتاجين يستخدموا التوكنز علشان يتحركوا، وان الهدف انهم يخرجوا من الطابق الاول قبل ما ينهاروا علشان يروحوا جزيره ثانيه. وقال ان بعض الجزر مليانه وحوش ومحاطه بالحمم البركانيه، لكن لو كانوا محظوظين ممكن يروحوا جزيره وسطى او جزيره جنوبيه مليانه بالكنوز. الشيطان الصغير كان متحمس وقال ان كل واحد منهم عايز يروح الجزر السهله اللي فيها الكنوز، لكن علشان ده يكون ممتع لازم يكون في شويه قواعد. وقال ان المركب بتتحمل 3 اشخاص بس، وانهم محتاجين 3 توكنز علشان يركبوا، لكن لو 3 اشخاص استخدموا 3 توكنز هيتفرقوا عشوائيا على جزر مختلفه سواء جزيره وسطى او جزيره بعيده. وقال انه لو شخصين استخدموا 3 توكنز ممكن يروحوا مع بعض. وبكده تكون انتهت حكايتنا النهارده. فقبل ما ننهي قصتنا لا تنسوا الصلاه على الرسول صلى الله عليه وسلم، ولا تنسى اللايك والشير والكومنت على الفيديو عشان ده اللي بيشجعنا استمر. ولو انت جديد في قناتنا اشترك وفعل زر الجرس عشان يصلك كل جديد. اشوف وشكم على خير.